ومرحبا بكم معنا في هذا ال webinar اللي غادي يكون ان شاء الله على how to learn programming using AI. Donc ال séance ديالنا ديال اليوم ان شاء الله، او في هذا ال webinar، غادي نشوفوا كيفاش نستعملوا يعني داك التكنولوجي اللي هي جديده، اللي المهم ضروري ما تكونوا سمعتوا عليها شي بلاصه، دازت عليكم شي حاجه، فهمتي، عندها علاقة بال AI، soit دوك les technologies اللي كتسمعوا كل نهار تيخرجوا، و يعني حتى يعني تقدروا تكونوا يعني استعملتوهم et cetera. غير هو يعني كاين يعني انطلاقا يعني من داكشي زعما اللي كنشوفوا انه ها هو l'outil كاين، يعني كاينين ديك les outils ديال ال AI. المهم غنشوفوا داكشي ان شاء الله في هذا ال webinar كامل، mais شنو هو the best way to use it؟ يعني كيفاش احسن طريقه باش نستعملوا مثلا داك l'outil؟ حيت مثلا l'outil واخا يكون عندك، يعني هو عندك واحد l'outil مثلا X، ولكن تقدر انت مثلا ان تستعمل بواحد الطريقه، واحد اخر كيستعمل بواحد الطريقه، وواحد اخر بواحد الطريقه. يعني كل واحد عنده الطريقة ديالو باش كيستعمل، والطريقة كتختلف. يعني كاين اللي كيستعمل مثلا واحد الحاجة كيخرج منها ال maximum، وكاين مثلا اللي ما عارفش اصلا par exemple شنو ال potentiel ديال الحاجه، ولا شنو تقدر دير وشنو ما تقدرش دير. Donc في هذا ال webinar ان شاء الله غادي نحاولوا يعني نوريكم ما امكن كيفاش يعني تستافدوا من ال potentiel ديال التكنولوجي يعني لاقصى حد، وتستافدوا منه يعني انكم تعلموا مثلا اي حاجه. Donc حنا اليوم غندويو مثلا على ال programming، ولكن les concepts اللي غندويو عليهم يعني تقدر تطبقهم على اي حاجة بغيتي تتعلم، يعني اي langage programmation، اي تكنولوجي مثلا جديدة كتسمع عليها بغيتي تتعلم ليها et cetera. Donc I hope انكم يعني تستافدوا من هذا ال webinar. Donc غير يعني اي واحد يعني عنده شي question، donc يقدر مثلا يكتب لنا ال question ديالو يعني باش نرجعوا ليها من بعد، حيت فهمتي ما نقدرش نشرح au même temps نشوف les questions ديالكم. غير يعني ما تخافوا ما والو، راه في الاخر ديال ال webinar ان شاء الله غتكون واحد ال partie غير ديال les questions ديالكم. اللي عنده اي question، ما فهمش شي حاجه، عنده شي question مثلا، شي حاجة بغا نوضحوها عليه et cetera، donc غادي يكون يعني يكون partie ديال les questions ديالكم، تما فين تقدروا يعني اي question كانت عندكم تقدروا يعني تسولوا في ديك ال partie. Okay، ما قبل ما نبداو بغيت نعرف يعني ال background اللي عندكم يعني بالنسبة لل programming. كل اللي فايت لي قاري programming يكتب لنا مثلا واحد، واللي ما عمرو مثلا ما عنده حتى علاقة بال programmation يكتب لنا zéro. المهم اللي فايت لي قاري يكتبها واحد مرة واحده. Okay، شويه. Okay، واحد zéro. Okay، Okay، تمام. Donc ان شاء الله غنحاولوا ما امكن انه يعني يكون ال contenu يعني ديال ال training او ديال هذا ال webinar يكون يعني مناسب لكل شيء، يعني واخا تكون يعني ما عمرك ما قريتي programming. Donc غيكون ان شاء الله، حيت اليوم فهمت بحال ما ندخلوش في التكنيك بزاف، غادي نشوفوا يعني غير كيفاش يعني تعلم، يعني ما ندخلوش يعني في شي حاجة اللي هي تكنيك مثلا كتطلب انك تكون عندك واحد ال knowledge يعني في programming. بالعكس غنشوفوا يعني داكشي غير en général كيفاش تستعمل داك l'outil اللي هو ال AI يعني في داكشي اللي انت كدير، ما في ال learning ديال شي حاجة. حنا غناخذ دابا ال programming، ولكن نقدر كما قلت لكم يعني طبق داكشي اللي غادي نقولو في اي domaine بغيتي، فهمنا؟ Okay، très bien. Donc اول حاجة نبداو بها ولا هي انه نعرفوكم شنو هي الخبرة اصلا، حيت اغلبية يعني كيسولوا، يعني تيدخلوا لل groupe كيقول لك شنو كديروا، شنو الدور ديالكم، شنو كديروا في الحياه. Donc الخبرة اكاديمي هي واحد ال académie online، يعني كتسبيسياليزا انها تعلم كاع ديك ال digital skills، يعني ماشي غير ال programming. Mais اي digital skills تطيح لكم في بالكم، design، ال marketing، المهم اي حاجه. Donc يعني بدينا في 2022 وحنا غادي يعني دابا تقريبا شي 3 سنين. في 3 سنين يعني قرينا يعني اكثر من 2000 student، يعني واللي قراو عندنا واللي soit في les séances، حيت الاغلبية ديال les formations ديالنا كيكونوا en ligne. Mais في 3 سنين درنا يعني des formations اللي هما présentielles، اللي هما زعما ما تنديروهمش من غير الا كانت شي partenariat او شي partnership مع شي جهة رسميه. بحال مثلا كانوا عندنا des partenariats مثلا مع les facultés، بحال مثلا faculté de sciences الرباط، faculté ديال sciences juridiques، économiques، sociales ديال الرباط نيت جوج. كانوا عندنا حتى يعني des partenariats مع des centres universitaires و aussi des entreprises privées. Donc هذه هي الخبرة الاكاديمية يعني في كاع، يعني بالنسبة للناس يعني اللي ما عمرهم مثلا قراو عندنا ولا ما عمرهم مثلا عرفونا حنا اصلا شنو كنديرو. Donc هذه يعني غير présentation générale. Donc دابا شفنا شنو هي الخبره، يعني غير باش تعرفوا بالنسبة للناس اللي ما تيعرفوش شنو هي الخبرة الاكاديميه. دابا نعرفكم براسي. Donc شكون هو انا؟ حيت باش تسمعوا صوتي ما تبينيش شكون. Donc سميتي ياسين، AI researcher في l'ENSSP، وانا ال cofondateur ديال الخبرة اكاديمي. و المهم بديت يعني في الخبرة اكاديمي يعني من الاول ديالها، يعني من الاول، يعني من 2022. وفي هاد ال journey يعني ديال 3 سنين يعني قدرنا الحمد لله انه زعما نقريو اكثر من 300 student، يعني اللي قريت انا، يعني ماشي الخبرة اكاديمي كامله. وفي هاد ال 300 students يعني حاولنا انه ما امكن انه يعني ن simplifiو les choses، يعني داك ال passion زعما اللي عندي personnel، ال programming وكاع داك اي حاجة digitale. Donc حاولنا انه يعني نقلوه بواحد الطريقة يعني اللي simplifiée، بواحد الطريقة زعما اللي ما تكونش يعني صعيبه، حيت اغلبية مثلا كيسمع programming ولا كيسمع مثلا programmation كتجي في بالو انه بحال غيتعلم شي حاجة يعني خارقة للعادة ولا بحال شي حاجة يعني اللي صعيبه. بالعكس، يعني داك الشيء ساهل، خص يعني غير الطريقة كيفاش توصل لك المعلومة وصافي، حيت ديك الطريقة هي فين كتبقى يعني وكتختلف يعني من شخص لشخص. يعني مثلا تقدر واحد مثلا اللي عنده background تشرح ليه بواحد الطريقة غيفهم، ولكن واحد اخر مثلا اللي غتشرح ليه مثلا بديك الطريقة نيت يقدر ما يفهمكش، حيت هو ما عندوش داك ال background اللي عند الاخر. Donc داكشي علاش في هاد ال journey ان شاء الله، يعني ان شاء الله باقا غتكمل، يعني حاولنا انه ن simplifiو les choses ما امكن ونعاونوا يعني ال community ما امكن. يعني اي واحد يعني قرا عندنا حاول زعما يعني نعاونوا باي طريقه ممكنه، حيت فهمتي هذاك هو الدور ديالنا. Donc voilà، هذا هو زعما ال contexte en général. Donc عرفنا شنو هي الخبرة اكاديمي، عرفنا شكون انا، حيت تسمعوا صوتي اليوم. Donc دابا نجيو لهاد ال webinaire، علاش نتوما هنايا، شنو غيكون في هاد ال webinaire، شنو غتستافدوا، et cetera. Donc في هاد ال webinaire ان شاء الله، المهم غيكون فيه يعني من ديك ساعه، ساعة ونص، يعني على حساب، يعني باش ما نطولوش عليكم. Donc اول حاجة نشوفوا كيفاش نستعملوا داك التكنولوجي اللي هو داك ال AI انه ن simplifiو داك ال programming learning journey ديالك، انه يعني غتبدا تتعلم او لا تعلمتي شي حاجة بغيتي دوز لحاجة اخرى، كيفاش utiliser ديك التكنولوجي اللي هي ال AI باش انه تعلم، يعني كيفاش تخلي ال AI يكون بحال un petit formateur ديالك خاص بك، اللي كيمشي معاك على داك الشيء اللي انت غادي، على ال niveau ديالك، على داك الشيء اللي كي بغيتي انت. Donc هذه من جهه. حاجة اخرى هو انه نشوفوا des stratégies. مثلا ها انت باغي تتعلم، ولكن بزاف مثلا كيجيوني ديال les questions ديال انا بغيت نتعلم ولكن فين نبدا، شنو نتعلم؟ او مثلا انا معلم هاد ال technologie X، شنو نتعلم مثلا موراها؟ Donc هاد les questions غنعطيكم عندي استراتيجي باش تبقاو يعني des stratégies و des ressources، يعني باش تبقاو تخطاو هاد المرحلة هادي. حيت كاين اللي مثلا وقف في هاد المرحله، يعني مثلا تعلم شي حاجة وقف، يعني ما عرفتش شنو يتعلم موراها ولا شنو يدير، يعني. Next step باقي ما عرفتش. Donc غنوريكم ان شاء الله اليوم كيفاش تعرفوا داك ال next step ديالكم، حيت واخا كتعلم مثلا راه ملي كتجي مثلا غير دوز من technologie ل technologie تقدر تجيك صعيبه، اولا مثلا تعلمتي واحد التكنولوجي وما عارفش شنو موراها، يعني شنو، واش نمشي شي domaine ولا نتعلم شي حاجة اخرى، ما نتعلم والو، شنو الهدف؟ فهمنا؟ Donc غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش يعني بحال هاد les questions اللي كيجيوك، خصوصا يعني ملي كتكون يلاه بادي باقي ما عارفش يعني ال domaine en gros شنو فيه. Donc حاجة بسيطة تقدر توقفك، يعني مثلا انت تعلمتي مشيتي مزيان، مثلا تعلمتي ديك ال basics، وهنا تعلمت ال basics ومن بعد شنو غندير بهاد ال basics؟ يعني فين مثلا الناس اللي باغيين مثلا avancer في ال carrière ديالهم كيقول لك انا تعلمت ولكن داكشي فين غنطبقو مثلا في الخدمة ديالي، اولا مثلا شنو خصني ندير باش مثلا هادشي يولي معترف به ونقدر نخدم به مثلا شي société X. Donc هاد les questions ان شاء الله غادي نعاونكم انكم تحلوهم، ونيش نعطيكم يعني واحد ال road map اللي تتبعوها باش تعلموا اي حاجه، يعني اي حاجة بغيتو تعلموها غنخليو ال AI انه يعطيكم هو الطريق based على داكشي ديالك انت، يعني ماشي ديال، حيت مثلا تقدروا مثلا فاش تقلبوا en ligne كتلقاو des road maps، ولكن تما كتلقى road map ولكن فيها بحال الخويات، فيها شي بلايص خاويين، يعني كتجي مثلا انت يلاه بادي كتلقى كاتب لك شي حاجه، يعني خصك ضروري تكون معلم هاد الحاجه وانت ديك الحاجة ما عارفاش اصلا. Donc تما كتحبط، كتقول واش ما نسمعش ولا شنو ما نتعلمش، شنو خصني ندير؟ Donc ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش تغلبوا يعني على كاع الصعوبات. Donc غنشوفوا كيفاش ال AI يقدر يعاونك، وغنشوفوا ان شاء الله حتى كيفاش يعني الخبرة الاكاديمية تقدر تعاونك تتعلم، حيت ال AI عاوتاني كيبقى حاجة اللي digital، يعني شي حاجة كتشوفها اولا كتقراها وكتسولو et cetera، ولكن يعني كاين بعض المرات كتبغي شي حاجة اللي personnalisée ديالك انت، يعني وما تكونش يعني عارف كيفاش يوصل لك، حيت كما قلت لكم في الاول l'outil ها هو، ولكن l'outil راه كاين اللي كيخرج ال potentiel ديالو كامل، ولكن كاين اللي فهمتي تيسولو شي يعطي شي تيزيدها هو يخرج عليه. مثلا هو كان فاهم حاجة كيجي يسول ال AI كيقلب ليه المعر، donc تما كيدوخ. Donc حنا ان شاء الله غنحاولوا نوريكم يعني كيفاش تخرجوا ال max potential من هاد les outils هادو. Donc I hope تكونوا يعني عرفتوا هاد ال webinaire علاش داير، علاش غادي، واش كلشي مزيان، كلشي هو هداك. Donc دابا واضحين؟ جاوبوني، واضحين ولا ماشي واضحين؟ OK les autres، المهم راكم كاملين يعني تقولوا لي واش دابا مزيان. OK très bien très bien d'accord. Donc دابا غندوزو داكشي، يعني هادشي كامل كان présentation، دابا ندوزو للمعقول كما تيقولوا. OK donc قبل ما نشوفوا يعني ال AI وقبل ما نبداو نشوفوا يعني كيفاش نستعملوه، نعرفوا بعدا شنو هو ال AI، شنو هما ال technologies اللي كاينين. Donc بلا شك كتكونوا سمعتوا بواحد من هادو، soit ChatGPT، soit Claude، soit Gemini، soit DeepSeek. تكونوا يعني سمعتوا الاغلبية يعني كيدويو على DeepSeek مثلا مؤخرا، داك الموديل ديالهم اللي هو R1 انه فابور ما كتخلص عليه والو. Donc فهاد les technologies كامل شحال من واحد فيكم خدمتو به؟ المهم اللي خدام بواحد يدير لي واحد، اللي ما خدام بيه واحد يدير لي zéro، اللي خدام بهم بربعه يقول لي اربعة. OK جوج ربعة ربعة واحد واحد zéro واحد واحد جوج جوج ثلاثة zéro zéro كثر. OK. Donc الأغلبية يعني فايت اللي خدم غير بواحد، أكثرية يعني عارف أنه الأغلبية منكم يكون خدم ChatGPT، حيت هو فهمتي هو المشهور، هو زعما اللي معروف عند كلشي. Donc هنا شنو هو ال différence يعني اللي كاين ما بين هاد les outils كاملين؟ حيت مثلا الا كانوا كاملين كيديروا نفس الحاجة، علاش كاينين بربعه؟ وعلاش مثلا الشركات كيتنافسوا مثلا في انهم يديروا مثلا شي حاجه، يعني باش يخرجوا ال AI، باش يخرجوا حتى هما LLM ديالهم et cetera. Donc هنا هادو كاملين او هاد les technologies كاملين مبنيين على واحد، بحال نقولوا، واحد ال background ديالهم، مش الطبيعة ديالهم، يعني soit ChatGPT، soit Claude، soit Gemini، soit DeepSeek، هما غير شركات اللي كيخرجوا واحد الحاجة اللي كتسمى LLMs، واللي هما large language models. Donc هاد large language models شنو هما؟ هما tout simplement des algorithmes، يعني واحد الكود اللي كتبو شي واحد، وداك الكود كيستطيع انه يفهم langage humain، حيت راه مثلا فاش كتدخل مثلا ChatGPT كتسولو بال langage ديالك كيجاوبك بال langage. يعني هو بحال تقول هو واحد ال AI، يعني ولا هو واحد ال machine اللي كتفهم langage humain، يعني كدوي معاه، كتسولو مثلا السلام ChatGPT، كيقول لك وعليكم السلام. كتقول ليه par exemple بغيت نفهم الحاجة الفلانيه، كيقول لك الا بغيتي تفهمها كيفاش، ها كيفاش، ها كيفاش، فهمت؟ Donc بحال واحد ال machine اللي كتفهم langage humain، يعني كدوي معاه بالدارجة كتفهمك، كدوي معاه ب l'anglais كتفهمك، يعني كتفهم داك ال langage humain. وهنا من يعني اول واحد كان هو اللي عطى ال mouvement كامل، هو اللي خرج هادشي كامل، هو داك GPT 3.5 ولا GPT 3 اللي خرج في الاول كاع. Donc هذاك هو اللي بدا هذا ال mouvement، حيتاش هاد LLMs ما كان ماشي يلاه بان، يعني راه كانوا شحال هادي ولكن ما كانوش معروفين، كانوا كيستعملوهم قلة قليله و ما كانوش يعني بداك التطور، فهمنا؟ Donc كتمشي يعني، وفاش خرج داك GPT 3 بداو تيخرجوا لي بحال دابا مثلا كتسمعوا GPT 3، 3.5، 4 o، ال o 1، ال o 3، ال o 1 فيه الميني وفيه ال Pro، المهم كاينين بزاف. Donc تما هادوك ال models شنو الدور؟ شنو هما؟ كاملين مبنيين بنفس الطريقة ولكن كاين اختلافات، بحال مثلا فاش كتدخلوا par exemple مثلا ال DeepSeek كتلقاو واحد thinking، وفاش مثلا كتمشيو مثلا ChatGPT كتلقاو ديك deep research او ديك think. Donc تما بحال دوك les technologies اللي مبنيين عليهم داك LLMs بداو غاديين كيتطور، يعني من داك GPT 3، يعني الا رجعتو دابا وخدمتو GPT 3 يجيكم غبي، فهمنا؟ Donc كتمشي معاه، يعني كتمشي مع التطور، يعني 3، 3.5، وحنا غادي دابا 4 o هو most advanced، يعني ديال OpenAI، ماشي في كلشي. يعني حتى Claude تا هو يعني مزيان، Gemini تا هو في شي حوايج مزيان، في شي حوايج ما مزيانش، DeepSeek تا هو في شي حوايج مزيان، في شي حوايج ما مزيانش، واخا ثقيل mais فهمتي، حيت DeepSeek فابور يعني وما كاينش يعني داك ال limite عنده، يعني ديال خلص مثلا ولا شي حاجه. Donc هادو هما les technologies. المهم هادو غير ربعه اللي مشهورين، mais راه كاينين بزاف، كاينين بزاف ديال les technologies ديال LLMs. وهاد LLMs الدور ديالهم، يعني باش تفهموا يعني شنو هما، بحال des machines كيفهموا ال langage humain، كتسولو كيجاوبك وعارف هو شي حوايج اللي انت ما عارفهمش، يعني هو فايتك غير بداك ال knowledge، يعني هو عارف شي حوايج اللي انت ما عارفهمش، حيت هو منين عرف داك الشيء؟ حيت فاش كانوا كيقادوه وراوه بزاف ديال الحاجات، فهمنا؟ Donc هذا هو LLMs ولا ال domaine ديال large language models en général. يعني راه هادو كاملين، يعني هاد الربعه هادو كاملين وحدين اخرين، راه هما tout simplement des machines كيفهموا langage humain، يعني ماشي شي حاجة خارقه، يعني ما عرفت كيفاش داير. يعني الا مشيتو يعني وقلبتو لداخل ديالو راه تلقاو يعني غير des opérations mathématiques وصافي، يعني ماشي شي حاجة يعني ماشي شي حاجة زعما اللي ما نعرف كيفاش داير. Donc هادو راه يعني غير واحد النماذج لغويه، باش الناس اللي ماشي يفهموش يعني l'anglais نوضح لهم، يعني غير نماذج لغويه. شنو هي النماذج اللغويه؟ انه واحد الاله علمناها دوي. باللغة ديال بنادم، soit français، l'anglais، جابونيه ولا الصينية ولا المهم. Donc tout simplement هادو هما زعما هذا هو شنو هما داك ال AI. حيت فاش كتسمعوا داك ال AI كلشي كي شنو AI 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 AI. Donc هادوك فهمتي راه غير واحد les machines اللي كيفهموا langage humain وصافي، فهمنا. Donc هادو هما ال trending اللي كاينين دابا. المهم بالنسبة يعني شكون حسن شكون، حيت تقدر مثلا تيقول لك مثلا شكون اللي حسن في هادو، كاين شي واحد حسن top في كلشي. Donc كل واحد كلشي يتميز في حاجه، يعني كل موديل يعني راه مثلا غير في ال models مثلا في داك، حيت مثلا فاش كتمشيو، المهم انا نوريكم حيت كاين اللي ما تيعرفش مثلا شنو هما داك ال models et cetera. Donc هنايا كتدخلوا ChatGPT، كتمشيو هنا كتلقاو بزاف ديال السميات. Donc هادو هما ال models اولا النماذج، ديك النماذج اللغوية هما هادو. Donc هاد النماذج شنو الدور ديالهم؟ كل واحد كيدير شي حاجه. Donc راه هنا هما اصلا كتبين لك تحت منهم لاش تستعملوا. Donc مثلا قال لك GPT-4o باش تسولو les questions عاديين. هذا مثلا هاد 4.4.5 قال لك مزيان ولا بغيتي تكتب شي حاجة او لا بغيتي ت explorer، مثلا بغيتي تكتشف des idées جداد، يعني افكار جديده. هذا مثلا بغيتي شي حاجة avancée، بغيتي يشرح لك مثلا شي حاجة اللي معقدة و avancée et cetera. وهذا مثلا o3 mini هو عنده الاستعمالات ديالو et cetera. Donc هادو هما النماذج كما تنقول، يعني فاش تسمعوني قلت ال models راه هما هذا، يعني كل واحد كيدير شي حاجه، يعني كل واحد عنده الدور ديالو، كل واحد تيدير شي حاجه، كل واحد متميز في شي حاجه. نفس الشيء ملي كندويو على هاد ال models هادو، يعني هادو كل واحد فيه شي حاجة مزيانه، ما كاينش شي حاجة زعما اللي خارقة وما مزيانه في كل شيء. Donc بالنسبة لهذا المهم ChatGPT عنده شي حاجة اللي free، عنده شي حاجة اللي خصك تخلص عليها، بحال مثلا هادو اللي وريتكم هنايا ماشي كاملين يعني free، يعني كاين غير ال 4o I think هو اللي free، والاخرين يعني خصك تخلص عليهم، فهمنا. Donc حتى الاخرين مثلا Claude، Gemini، DeepSeek، DeepSeek فابور، يعني كامل I think ما كتخلص حتى حاجه. Gemini حتى هو فابور، كاين فيه des limites، يعني ما عنده des modèles اللي ما تقدرش توصل لهم. و Claude حتى هو فابور، كاين كيعطيك 30 messages في النهار، يعني ما يمكنش لك تفوت 30 messages. Voilà، donc هذا يعني les sites ديالهم، كتب مثلا غير التسمية اللي مكتوبة لك هنايا، كتبها في جوجل وغيطلع لك نفس الشيء، مثلا Gemini ولا ChatGPT ولا DeepSeek، كتبها السمية وغطلع لك ال site ديالو. Très bien. Donc هنا فاش بانوا هاد les outils ديال ال AI، يعني ولاو يعني كلشي كيدوي عليهم، يعني من 2021 I think فاش خرج ChatGPT ولا بنادم يعني كيدوي على ال AI بزاف. Donc هنا ولا داك ال AI كيتستعمل في les domaines، يعني مثلا كاين اللي ولا مثلا كيستعملوا في ال domaine ديال ال santé، كاين اللي ولا مثلا كيستعملوا في ال domaine ديال l'assurance، كاين مثلا اللي ولا كيستعملوا في ال domaine مثلا ديال ال sport، مثلا analyser les matchs مثلا et cetera. Donc حتى في ال domaine مثلا ديال ال coding وديال ال programming، ديال البرمجه، حتى هو ولا كيتستعمل. Donc فاش ولا كيستعمل، وليتي مثلا فاش كتكون انت كتكتب مثلا الكود، كيبقى هو يقول لك مثلا فيه غلطتي، يكمل لك الكود ديالك، يوريك مثلا داك الكود اللي درتي فين زقلتيها، يعاونك مثلا انك انت تكتب الكود. يعني مثلا بحال كتبقى تكتب غير البديه، هو كيكمل لك، يعني باش تكتب كلشي. Donc بحال هكا. Donc هنا بانوا يعني des outils. المهم هذا زعما غير في ال programming، اما في les domaines الاخرين راه اي domaine مشيتيو ليه غتلقاو بانه راه تخشى فيه ال AI في شي بلاصه، حيت دابا ال AI ولا تكنولوجي اللي كيستعملها كلشي واللي معروفة عند كلشي، وما بقاتش يعني شي حاجة زعما اللي غير دوك الناس اللي عندهم مع ال programmation ولا مع البرمجة هما اللي كيستعملوا. لا، donc دابا راه اي واحد فيكم، انا بحال قبيلة سولتكم يعني قلت لكم شحال كل اللي مثلا فايت يخدم ChatGPT، donc راه الاغلبية قال لي انا يعني ما كاين اللي خدم بجوج ديال les outils، ثلاثه، اربعه، كاين اللي كثر. Donc يعني ولات التكنولوجيا يعني كلشي كيستعملها، يعني ماشي شي حاجة حكر مثلا غير على دوك الناس اللي عارفين، دوك الناس اللي زعما قراو البرمجة et cetera، فهمنا. Donc هادو هما les outils يعني اللي كاينين. Donc غنشوفوا مثلا هادو فين كينفعونا et cetera. Donc دابا غادي نجيو يعني كيفاش نتعلموا بهادوك les outils. Donc les outils كامل كاينين، و les outils اصلا كاملين كتعرفوهم، يعني اغلبية فيكم يكون خدم ChatGPT شي مرة ولا سمع به ولا شافو ولا. Donc هنا كيفاش نتعلموا بهادوك les outils. Donc les outils كاملين كاينين، ولكن كيفاش حنا غنتعلموا بيهم؟ حيت les outils كاينين، ولكن كيفاش غنديرو نتعلموا بهم؟ Donc اول حاجة ولا اهم حاجة يعني في programmation اولا في هاد les outils اللي دوينا عليهم ديال ال AI، هو واحد الحاجة اللي كتسمى ال prompt. شنو هو ال prompt؟ ال prompt هو ديك السؤال ديالك، يعني فاش كتدخل مثلا ل ChatGPT بحال هكا، كتجي كتسولو مثلا who are you، شكون انت. Donc هذا prompt، يعني هذا سؤال سولتيه انت لذاك l'outil ديال ال AI. Donc هذاك كيسميوه، يعني الناس professionnels كيسميوه prompt. يعني نتوما فين ما تسمعوا prompt عوضوها بسؤال، يعني هو داك السؤال اللي كتسول، فهمنا؟ يعني هذا هو prompt. ديما فاش تسمعوا prompt عرفوا راه هو سؤال، سؤال بحال كتسول مثلا اي واحد، يعني كتسول مثلا شي واحد السلام عليكم، فين جات القنصليه ديال الميريكان؟ كيجاوبك راه فين جات. Donc نفس الشيء كتسول داك l'outil على شي حاجه، كتسولو مثلا اشرح لي هادي، دير لي هادي، فين جات هادي، et cetera. Donc هذا هو ال prompt. Donc هادوك les outils ديال ال AI، هذاك ال prompt اللي كتسولو كي affecter ديك الاجابة اللي غيعطيك. يعني مثلا انا ناخذ مثلا، غنشوفوا يعني exemple يعني من بعد كيفاش كنسولو. مثلا انا نقدروا مثلا انا وياك سولنا على نفس الحاجه، يعني نتوما مثلا تقدروا كاملين تسولوه، كاملين تتفقوا على sujet واحد غنسولو عليه، مثلا داك ال AI غنسولوه، ولكن انا غيعطيني اجابه، واحد غيعطيه اجابه، واحد غيعطيه اجابه، et cetera. Donc هنا علاش؟ حيت كل واحد فينا سول سؤال في شكل اللي هو داك ال prompt اللي دوينا عليه، يعني كل واحد عطى prompt في شكل. Donc هنا دوك الاجابات غيختلفوا، حيت الاجابة علاش هو كيجاوبك على حساب ال prompt اللي عطيتيه، على داك السؤال اللي عطيتيه. يعني واخا تسولوا على نفس الحاجه، يعني كاملين نسولوا في نفس الحاجه، ولكن كل واحد فينا غيستعمل طريقه في شكل. كاين اللي كيدخل السلام، شنو هي هذه؟ كاين اللي لا، كيجي كيقول لي شوف، انا راه في هاد ال situation الفلانية بغيت نعرف شنو هي هذه، كيجاوب. كاين اللي تيجي كيكتب لي ديك الحاجه، ما كيسولوش اصلا، كيجي كيكتب لي مثلا Morocco، صافي كيخليه يجاوب. هو باغي يعرف مثلا شي معلومة على Morocco، كيكتب ليه Morocco، كيخليه المغرب واش يخليه تما. Donc هنا ديك الطريقة اللي كتسولوا بها كتلعب في الاجابه. داكشي علاش دوينا في الاول، قلت لكم انه ها l'outil كاين ولكن كل واحد كيستعملو في شكل. Donc هنا ديما داك فاش تجيو تسولو ديما كونوا spécifiques. يعني انت باقي débutant مثلا، يلاه بديتي تتعلم، قول ليه السلام ChatGPT، انا راه باقي كنتعلم، انا يلاه بادي، انا ما كنفهم والو، وشرح لي الحاجة الفلانيه. ماشي كتجي تقول ليه السلام، شرح لي مثلا شنو هو Python، كيبقى لك هو langage programmation كيتستعمل هنا، كيتستعمل لهيه، تيدير هادي، تيدير هادي، ما تفهم والو، حيت انت اصلا ما عندكش background في l'informatique، ما غتفهمش شنو هو langage programmation، ما غتفهم والو، غتقول هاد l'outil ما outil مثلا ما تخربيق. هو راه لا، انت ما عرفتيش تسولو. Donc انا ديما كونوا spécifiques، يعني عطية انت فين كاين باش يعرف هو باش يجاوبك. يعني بحال مثلا انت في ال communication العادية بيناتنا، جيتي مثلا شي واحد ما كتعرفوش وقلتي ليه السلام عليكم، مثلا شنو سميت بلاصة الفلانيه، ولا مثلا شنو سميت هادي، وريتي شي حاجه. Donc شنو خصك تعطي انت؟ ال contexte، منين جبتي ديك الحاجه، شنو الدور ديالها كذا، يعني عطية داك الشيء knowledge spécifique. يعني كون دقيق معاه باش هو يعطيك داك الشيء دقيق عليك انت. يعني ماشي تجي مثلا وتبقى تسول، بالعكس يعني عطية بحال حاول هو تعرفوا بيك انت كيفاش داير، يعني فين واصل. باش انت يلاه بديتي تتعلم قول ليه السلام انا يلاه بديت نتعلم، شنو هي هاد اللعيبة هادي، باش تما هو كيعرف ال niveau ديالك. اما الا سولتي مثلا غير شنو هي هادي، اصحاب لي انت عارف ومزيان وصافي، يعني غيجاوبك على حساب داكشي. تمام. donc هنا l'outil ها هو، ولكن هاد les détails الصغار كيلعبوا، حيت راه كلشي كيستعمل l'outil، ولكن ماشي كلشي كيخرج منه ال potentiel ديالو. فهمنا؟ يعني خصك غير كيفاش تعرف تسول. donc الثانية مثلا دابا هذه الحاجة الاولى هو انك تكون spécifique وتعطيه انت فين كاين، يعني شنو هو ال knowledge ديالك، يعني انت شنو كتعرف وشنو باغي تعرف باش هو يعرف باش يجاوبك. ثاني حاجة هو انه ديما استعملو باش يشرح ليك، يعني ديما ما فهمتيش شي حاجة استعمل داك l'outil باش هو يشرح لك ديك الحاجة. يعني قول لي مثلا expliquer لي مثلا شنو هي هاد الحاجة الفلانية، عاوتاني expliquer ماشي تصيفط ليه هكاك حرفيا. donc تما ما غيعرفك اش دير، تجي تقول ليه اشرح لي هادي ما غيفهمكش، ما غيقول لك اخويا ما، ولا غيجاوبك شي جواب اللي standard ما غتفهم منه حتى حاجة، حيت هو يصحاب ليه انت عارف داير. donc حتى في l'explication فاش تقولوا ليه شرح لينا شي حاجة، قولي ليه نتوما فين كاينين، واش نتوما يلاه بديتو، ولا قول ليه مثلا جي عنده بحال هكا قول ليه السلام عليكم انا قريت هادي وهادي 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 وبغيت نفهم هادي، اشرح لي، باش تما هو كيعرف انت فين واصل وكيعطيك اجابه اللي يعني تستافد منه، حيت هو عارفك انت فين واصل ال knowledge ديالك. ملي جيتي وقلتي ليه السلام اشرح لي هادي، اشرح لك بحال انت déjà عارف بزاف ديال الحوايج وانت راه ما عارفهمش. فهمت؟ donc ديما كونوا spécifiques وديما قولي explique. وراه ماشي مثلا الا قلتي ليه مثلا اشرح لي غايقول لك لا ما شرحش لك، شرحت لك المرة الاولى ما فهمتيش قول لي اشرح لي المرة الثانية، ما فهمتيش المرة الثانية قول لي اشرح لي المرة الثالثة، simplifier les choses. عاوتاني يشرح لك المرة الثالثة قول لي زيد شرح مثلا المرة الرابعة وانت غادي. اش تما راه هو ماشي يقول لك لا انا شرحت لك المرة الاولى ما تعاودش تسولني، لا. donc تما سولو شحال ما بغيتي ما يقولش لك لا، هو عارف كيفاش تسول. donc هذا هو، ديما عرفوا كيفاش تتعاملوا مع. وهنا الحاجة الثالثة يعني لا نوصلها، وهو انه ديما قولي ليه استعمل des exemples فاش يكون تيشرح لكم. ديما قول ليه عطيني exemple، حيت ديك les exemples دوك الامثلة اللي كيعطيك غيعاونوك تشرح ولا غيعاونوك تفهم. حيت حنا يعني ك human being اولا ككائنات حيه كنفهمو احسن ب les exemples. يعني غادي نجي مثلا غنقول لك variable هي واحد l'espace mémoire كنستوكي فيه l'information، واش فهمتوا شي حاجة من هادشي؟ المهم اللي فهمت بيا واحد، اللي ما فهمش بيا zéro. المهم الناس اللي ما عمرهم ما قراو ال programmation. OK زيد شكون اللي فهم؟ OK voilà. donc الاغلبية اللي يكون ما عندوش background في l'informatique ما يعرفش داكشي اللي قلت ليه، ما غيفهموش. علاش؟ حيتاش ما espace mémoire، شنو هو espace mémoire، منين جات ديك l'information، ما يفهموها. ولكن الا جيت مثلا قلت لك imaginez que ال mémoire ديالنا، ال mémoire اللي عندنا في اي واحد، اي آلة عندها mémoire. ال PC ديالكم فيه mémoire شي 500 جيجا، 1 téra، وحتى التليفون مثلا فيه 64 جيجا، 128 et cetera. donc اعتبروا انه داك ال mémoire ديالكم هي على شكل des cases، يعني بحال مثلا شي مجرة ولا شي ماريو فيه داك les cases، يعني كل وحده كدير مثلا هذه مثلا ديال القميجات، هذه ديال هذه، هذه ديال هذه، هذه ديال هذه. donc هنا بحال هكاك دايرة ال mémoire. وحنا فاش كنجيو نديكلاريو واحد ال variable، كنجيو وكنشدو بحال مثلا شديتي واحد القميجه، ديك القميجه هي l'information ديالك، هي داكشي اللي بغيتي تستوكي، وكتحطها في واحد la case mémoire، كتحطها في واحد المجير، وكتقول هاد المجير ديال القوامج، حطيت فيه القميجه ديالي. donc بحال هكا كيكون شكون ال variable. ال variable هو انه كتشد انت واحد l'information، السمية ديالك، الكنية ديالك، الطول ديالك، الايميل ولا اي حاجه، وكتحطها في واحد البليصه في ال mémoire، وكتعلم ديك البليصه، تقول له شوف هادي راه حطيت فيها السمية ديالي، باش ملي تجي تقلب عليها تعرفها. بحال مثلا في الماريو، ولا بغيتي ديك القميجه غتجي طق طق باش تمشي direct للقمجه، حيت معلم انت قلتي انه حطيت القوامج هنا، يعني ديك القميجه غتكون تما، فهمنا؟ بحال هكا. يعني ديما ديك les exemples كنفهمو بهم احسن، يعني احسن من انه تجي تقول لي اشرح لي هاد اللعيبه. donc هنا تجي تقول لي شوف اشرح لي هادي وعطيني des exemples، باش تما غادي يشرح لك هو مزيان، فهمنا؟ donc هادي مثلا في داكشي اللي هو basique. دابا مثلا ملي توليش avancé، ديما قول ليه داكشي اللي كبير، داكشي اللي صعيب، قول ليه يقسموا ليك des parties. يعني مثلا قلتي لي اشرح لي هاد الحاجة، مثلا اشرح لي les variables، بقى كيخربق عليك تما، قول ليه قسم لي هاد ال variable وعطى لي des parties، يعني يقسم لك مثلا داك ال concept des parties. يعني مثلا les variables قلت لكم هو انه واحد les cases mémoire كنخزنوا فيهم les données، عشت لك بعد ديك ال case mémoire، شرح لك شنو هي case mémoire، يعني شنو هي ديك مساحة التخزين، شنو الطبيعة ديالها، منين جات. منين سالي من تما يشرح لك شنو هي l'information، يعني شنو هي ديك المعلومة اللي حنا غنخزنو، شنو هي. عاد ديك الساعة يجمع لك داكشي كامل انه ال variable هي كذا كذا كذا. يعني ديك الساعة غتكون فهمتي حسن، حيت بعض المرات انت ما كتكونش عارف انه راه خصك تفهم شي حاجة عاد توصل لديك الحاجة. يعني انت مثلا ملي غنجي نشرح لك variable، خصك تكون عارف شنو هي mémoire، مناش كتكون، شنو هي l'information، شنو هي ديك ال machine اصلا اللي كتعامل انت معاها، يعني ديك ال PC ولا ديك التليفون شنو هو. donc تما ديما قول ليه يبسط لك داكشي ويقسمو، يعني دير داك ال concept ديال فرق تسود. يعني ديما الحاجة اللي فرقتيها كيكون ساهل عليك انك تفهمها. اما الا جيتي وبقيتي مثلا شرح لي هادي، يعطيك تشرح مثلا فهمتيش وعاود شرح، راه يعاود لك بنفس الطريقة، وعاود شرح عاوتاني، عاوتاني يعاود لك بنفس الطريقة، et cetera. donc ما تساليش، غادي تما ما تفهم حتى حاجة، يعني ما استفدتيش، فهمنا؟ الحاجة الثانية هو انه طلبوا منه داك ال visual explanations، يعني انه يعطيك شي حاجة اللي هي بصريه تقدر تشوفها، يعطيك مثلا diagramme، يعطيك مثلا شي حاجة visuelle تقدر تشوفها. حنا كنفهموا ال visuel اكثر من انه القراية وداكشي. ثالث حاجة اللي هي حتى هي مهمة، قول ليه فين غنطبق انا هادشي في الحياة اليومية. حيت مثلا هو شرح لك les variables، شرحهم لك مزيان فهمتي، ولكن انت كتعلم باش تخدم بداكشي، ولكن انت ما عارفش داكشي فين كيتستعمل. علاش بقى ضايع؟ تقول كيفاش نستعمل انا هادشي، فين ينفعني. donc هنا ديما استعملوا، يعني قولوا ليه يشرح لكم داك شي حاجة اللي هي واقعية، حيت بعض المرات ملي كيبدا هو يشرح لك يعني داكشي تكنيك ما تفهمش، فهمني؟ يعني ما فهمت حاجة. ولكن ملي غيقسم لك هو داك الشيء وغيعطيك مثلا شي حاجة اللي انت كتعيشها كل نهار، بحال مثلا l'exemple اللي عطيتكم مثلا ديال الماريو، غتفهم ديك الساعة، يعني غتفهم مزيان. donc دابا غندير واحد l'exemple، عطيوني واحد ال prompt اللي غنديروه دابا اللي غيشرح ال variable. كتبوا لي كل واحد فيكم يكتب لي prompt. انت مثلا ها انت عندك مثلا ها هو ChatGPT عندك، ها هو عندك، كتبوا لي شنو تسولوا هنايا باش يشرح لك les variables. يلا كتبوا لي شكون، نشوفوا. المهم ناخذ غير شي exemple، واحد فيكم يكتب لينا شي prompt اللي نعطيوه ل ChatGPT باش يشرح ال variable. المهم ب anglais، بعربيه، المهم خذ راحتكم، ماشي مشكل اللغه. Okay، ناخذ ديال مدام امال واحد. Donc هنا explique-moi les variables pour les débutants. صافي صافي. Voilà. Donc شنو عطاك؟ عطاك une variable, c'est comme une boîte dans laquelle tu peux stocker une information pour les réutiliser plus tard. Tu donnes nom à la boîte, tu mets une valeur dedans. نعطاك code. Donc اصلا simplifie، ما بينتيش ليه انت اصلا un langage باغي تفهم داك les variables ولا باغي تفهم غير les concepts et cetera. Donc هنا كيعطيك mémorise des infos réutiliser. المهم خذ هاد l'exemple هذا، غنمشيو نديرو شات جديد وغنديرو واحد ال prompt. شنو المهم نديروه ب l'anglais. Donc هنا كيما غنطبقو فيه يعني داكشي اللي قلنا قبيله. Donc انا يلاه بادي لا افقه شيئا، شنو غنجي نقول ليه؟ نقول ليه explain مثلا variables، شرح لي les variables. هنا خصني نقول ليه انا فين، نقول ليه in simple terms، يعني بشي حاجه simplifiée، يعني simplifier les choses. شنو نقول ليه؟ نقول ليه as if I am 10 years old، يعني بحال عندي 10 سنين، يعني شرح لي بالخشيبات ديال الخشيبات، حيت انا باقي يلاه بادي ما فاهم شي حاجه، ما عارفش. وهنا شنو نقول ليه؟ هي ديك ال plan اللي قلت لكم ديال استعملوا شي حاجه اللي يوميه. نقول ليه use everyday examples and avoid technical jargon. عطيني شي حاجه اللي هي كنعيشها كل نهار، ما تعطينيش داكشي تكنيك، تبقاش عليا case mémoire les informations et cetera. غنشوفو هنا شنو يعطيني. Voilà. Donc هنا قال لك شوف، imaginer معايا انه عقلك بحال واحد الشكاره كبير، شكاره ديال المدرسه، و les variables هما بحال واحد ال boxes اللي لداخل ديال ديك الشكاره وكيخليوك تهز فيها الحوايج. مثلا عندك شي جويبات لداخل ديال الشكاره كدير فيهم شي حاجه. وهنا مثلا قلت لك مثلا variable بحال واحد السميه كتعطيها على ديك الجويبات اللي عندك في الشكاره باش تستوكي شي حاجه باش ما تنساهاش et cetera. وهنا كيمشي كيبقى يشرح لك exemple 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 exemple. Donc هنا كي simplifier ليك les choses على حساب ال niveau ديالك، فهمت؟ يعني ما عمرك يعني تسنى انه هو غيكون عارفك، تجي تسولو السلام عليكم شرح لي هادي، غيعرفك هو راه انت سميتك فلان، كتقرا في البلاصه الفلانيه، عندك مع هاد الحاجه، عندك مع هاد الحاجه، فهمتي، فايت قريتي هاد الحاجه، فايت قريتي هاد الحاجه اخرى. Donc انا ما يفهمكش، ما تجي بحال ما انت كتسولو كلشي. Donc هنا غنجيو مثلا هنا بالعربيه مثلا. Donc هنا المهم نجيو نديرو translation ديال هذا باش تفهم، حيت ماشي كلشي يعني كيكون عنده مع l'anglais. Voilà. Donc غنكريي واحد الشات جديد، ماشي نفس الشيء، اشرح المتغيرات بعبارات بسيطة كما لو كنت في 10 من عمري، استخدام الأمثلة اليومية وتجنب المصطلحات الفنية. وصافي صافي. أنا نشرح لك، سولو كاع بالدارجة، قول لي السلام عليكم سي ChatGPT، أنا راه ما عندي لا أفقه شيئا في ال programmation وبغيت نفهم شنو هي المتغيرات ولا les variables، عطيني. Donc لا هو تيشرح لك ها بالدارجة، يعني دابا العمر كيساوي 10، المتغير بحال داك الصندوق عنده اسم باش تعرفو، تقدر تخزن فيه شي حاجه بحال رقم، كلمه ولا جمله. تقدر تبدل داكشي اللي فيه في اي وقت. هنا عشان نعطيك مثال بسيط، المصروف ديالي 20 درهم، تقدر تبدا نهارك، المهم نهارك عندك 20 درهم، شري شي عصير ب 5 دراهم، المصروف ديالي 15 درهم، غير شي القيمة اللي في الصندوق ولكن الاسم بقى هو. donc هذه واش ما تفهموش بها، هذه غير كان فهمتي لما عندكم في شي حاجة. donc انا باين علاش، حيت هنا بينت لي انا فين كاين، انا باش نفقه والو، ما فاهم شي حاجة. donc تما غنمشي نقول ليه شرح لي على حساب ديك الفهم ديالي، فاهم شنو دابا مزيان؟ بان لكم l'importance ديال هادشي ولا لا؟ حيت هذاك السؤال كيلعب دور، الطريقة اللي كتسول بها كتلعب على الطريقة اللي غيجاوبك بها. donc واش دابا مزيان؟ غادي معايا مزيان؟ شي هو هذاك مفهوم واضح؟ OK، donc المهم اللي فهم وغادي هادشي مزيان كتب لنا واحد، donc باش تجيكم ساهله يعني ما تكتبوش بزاف. OK les autres، OK très bien. OK حنا غادي مزيان. طيب donc دابا شفنا هاد ال partie واللي هي ديال ال prompt engineering، يعني كيفاش تسول. donc دابا شفنا كيفاش نسولو، دابا غادي نجيو ها حنا تعلمنا واحد الحاجة، حنا تعلمنا واحد الحاجة، تعلمنا مثلا شنو هي variable. دابا كاين واحد ال principe اللي très très important في ال programmation، هو ال pratique. طبق داكشي اللي تعلمتي. مثلا هنا تعلمت، ولكن داكشي اللي تعلمته خصني نطبقو، حيت ال programmation ماشي شي حاجة اللي غتعلمها وما غدير بها والو، يعني ماشي مثلا بحال ديك شي حاجة غتحفظها وصافي غتبقى حافظها، لا، خصك تعرف الحاجة وتعرف كيفاش يعني تخدم بها. يعني غادي تجي وتخدم بديك الحاجة. donc هنا خصك تبراكتيسي ديك الحاجة، طبق داكشي اللي تعلمتيه، تعلمتي les variables وسير طبقهم، خدم بيهم. تعلمتي مثلا شنو نقولوا، تعلمتي مثلا les fonctions، خدم بيهم باش تعلموا من نيت، حيت programmation ماشي شي حاجة اللي كتحفظ، لا، خصك تخدم بها باش تفهمها. donc هنا ال AI يقدر يعاونك في هاد ال partie هادي، مثلا يعطيك des exercices باش تابليكي فيهم. قول ليه مثلا انا سميتي فلان فلان، كنقرا مثلا هاد الحاجة، تعلمتها فهمتها، دابا بغيت نطبقها. donc هنا يقدر يعطيك des exercices، عطاك في ديك les exercices مثلا وضح ليه، عطاني مثلا قول لي عطاني des exercices اللي هما امثلة يومية اللي نقدر نابليكي فيهم. يعني عطاني مثلا شي امثلة يومية، بحال مثلا فاش عطانا يعني الامثلة اليومية هنايا فاش عطانا يعني امثلة يومية، حتى في les exercices قولوا لي نعطيكم امثلة يومية باش تفهم انت داكشي اللي تعلمتيه فين غتابليكيه في الحياة الواقعية، ماشي شي كيخطب عليك هو كاع عندنا هادي دير هادي وانت ما فاهمش اصلا شنو داكشي تيشرح لك، هو تيشرح تيدوي في جيه وانت اصلا باغي يجيه واحد اخر. donc هنا ديما سير انت مع داك الشيء ديالك، يعني كيما customiser داك l'outil على حسابك نتايا. donc هنا قول لي يعطيك les exercices، قول لي انه يشرح لك ديك les exercices، حيت بعض المرات يقدر مثلا هو تيعطيك داكشي مبهم، لا قول لي يشرح لك مثلا ديك les exercices شنو الدور ديالو، شنو مطلوب مني، شنو خص ال output يخرج، شنو غيخرج et cetera. ديك الساعة حاول انت مع راسك، باش عاوتاني ما تبقاش تسنى ال AI غيدير لك كلشي. انت مثلا هو عطاك l'exercice، سير انت حاول معاه، حاول تخدمو، حاول ديرو، قاتل مع هادي، دير هادي دير هادي، ورجع عطية عاوتاني قول ليه راه هادشي اللي عرفت ندير، اشرح لي اكثر. donc ما يجي يقول لك شوف راه هاد مثلا، ولا نقولوا انت ما عرفتي منين ديك l'exercice، ما عرفتي منين تجيه، ما فهمتي حتى حاجه، donc تما قول ليه اعطيني des étapes اللي نتبعهم. donc تما غيعطيك des étapes، انت غتمشي étape par étape. عاوتاني دوك les étapes ما فهمتيهمش، قول ليه اشرح ليك et cetera، حيت هو بقى غادي معاك بحال هكا، داكشي étape par étape، ما تزربش عليه، داكشي étape par étape، حاجة بحاجه، وحنا غادي. donc هنا في ال practice، دابا درتي مثلا تعلمتي واحد الحاجه، بديتي خدام، تعلمتي مثلا واحد langage programmation، بديتي خدام، مثلا خدام تخدم داك langage programmation، واخا هكاك راك باقي ما وصلتيش لشي حاجه، حيت كاين واحد الحاجة كتسمى ال best practices، واللي هما كيفاش دير واحد الحاجة باحسن طريقه. donc هنا تقدر تكون انت خدام والكود ديالك مزيان، داكشي اللي كتبتيه، داك البرمج، داك ال programme اللي برمجتيه خدام مزيان، ولكن حنا في ال domaine professionnel ما خصناش داك الكود ديالك يكون خدام وصافي، خصو يكون minimisé ما امكن. يعني ماشي واحد مثلا غيدير ليا حاجة في ثلاثة سطوره، ماشي درتيها في 20 سطر، donc شكون اللي احسن في نظافه، اللي دارها في ثلاثة سطوره ولا اللي دارها في 20 سطر؟ واحد la tâche مثلا، واحد دارها مثلا في ثلاثة سطوره زرب عليها، وواحد مثلا دارها في 20 سطر، donc شكون اللي احسن في نظافه؟ OK، انا مزيان قلنا بجوج. OK، les autres تبان لي واش 3 سطوره ولا 20 سطر ولا بجوج كما قالت لنا مدام زين؟ OK، 20. سي جمال قلنا time، سي ادم قلنا بجوج، نصيمه قلنا ثلاثه، مصطفى قلنا ثلاثه. OK، الاغلبية قال ثلاثه، ولكن نجيو دابا الناس اللي قال لك بجوج ولا قال لك 20. دابا هنا في ال programmation ما كنحاولوش انه نكثروا، ما عمرك تكثر، حيت دابا انت اعتبر بحال ديك ال machine اللي كتحيد مثلا داك العشب اللي كيكون par exemple في ديك ال machine اللي كتحيد مثلا ديك الربيع اللي نايض. donc تما ديك ال machine الا عطيتيها مثلا واحد البلاصة صغيرة، واش واحد البلاصة فيها مثلا 2 mètres carrés، 2 متر، واش الوقت اللي غتاخذ ديك ال machine باش تسالي ديك 2 متر هي اللي غتاخذ باش تحيد مثلا الربع من واحد 100 متر ولا 200 متر؟ donc of course ديك 2 متر غتزرب عليها دغيا. donc نفس الشيء في ال programmation، حيت داك الكود اللي انت كتكتب راه كاينه واحد ال machine كتحولو من كود لواحد الحاجة اللي هي حقيقيه، يعني كتردو كيدير شي حاجة. donc تما ديك ال machine اللي عطيتيها 3 سطوره و خدامين مزيان، استنى انه دير 20 سطر، باش ديك 20 سطر غتطلب ليها وقت كبير، فهمنا؟ donc هنا كتحاول optimiser ما امكن، ديما l'optimisation، وخدم بديك ال best practices، يعني خدم بداك الشيء اللي ساهل ولكن en même temps كيدير الحاجة. عاوتاني ما قلت لكم دير 3 سطوره ولكن ما يكونش خدام داك الكود، لا، دير 3 سطوره ويكون داك الشيء ما قل ودل، حيت حنا في البرمجة كنحاولوا انه optimiser تربح. داكشي علاش الشركات كيحاولوا ما امكن انهم تيقلبوا على بنادم اللي غيدير لهم واحد la tâche باقل وقت واقل مجهود. يعني انا ما كنتسناكش تكتب لي 20 سطر، واحد اخر راه دايرو في 3 سطور صافي وسالك، فهمنا؟ داكشي علاش ديما يعني ها انت كت programmer، ولكن ديما حاول تعلم ديك افضل الطرق باش ت minimiser، يعني باش تقلل ديك المجهود والوقت. donc هنا ال AI عاوتاني يقدر يعاونك. مثلا انت درتي عطاك exercice درتيه، ولكن درتي انت واحد ال solution انت غتعطيها عليه، تقول لي شوف ها انا درت هاد ال solution كيفاش ن optimiser ها. وتما شوف شنو تيقول لك. مثلا يقول لك لا، هنا ما كانش خصك دير هادي، دير هادي احسن. وانت ديك الساعة كتعلم، كتقول اه بصح، هنا هادي درتها وصافي، ما استعملتها، ما دارت حتى حاجه، et cetera. Donc كتحاول t'optimiser ما امكن. كل ما نقصتي كل ما مزيان. عاوتاني شوف، ركزوا على هاد اللعيب، نقص ولكن خلي la tâche هي هذيك. ماشي هما مثلا قال لك دير لنا programme مثلا كيحسب لينا واحد الحاجه، وانت مشيتي درتي لهم حاجة اخرى، درتيها في وقت اقل ومجهود اقل. تما يقول لك راه انت ما درتي والو، حنا محتاجين هاد la tâche، محتاجينش هذيك اللي درتي. Donc انا خلي ما قل ودل، ولكن في ديك la tâche اللي بغيت، يعني يكون الجول نفسه. Donc بالنسبة يعني ان شاء الله في هذا، المهم واخا ما خصناش نقول لكم الحاجه، mais بالنسبة يعني لهاد ال prompts باقي يعني غاي نديرو يعني واحد ال PDF غيكون فيه بزاف ديال ال prompts اللي يعاونوكم، يعني اش تبقاو تشوفوا غير داك ال prompts اللي كاينين تما، غيكونوا optimisés، مقادين، نتوما غير شدوهم وخدموا بهم، ويكونوا يعني مفرقين على حساب les domaines et cetera، باش كل واحد يعني يحتاج شي حاجة يلقاها. Donc ان شاء الله ملي يكون available غنقول لكم في ال groupe. Okay، donc هنا قلنا خلي ال AI انه يوريك ال best practices، يعني ديك الحاجة اللي مزيانه، كيفاش انا optimiser الخدمة ديالي. Yes، غيكون free. Donc optimiser الخدمة ديالي، يعني انا درت واحد الحاجة ولكن نعطيها ليه ونشوف واش غيقول. درت مثلا حاجة اخرى، نقول نعطيها ليه ونشوف واش غيقول، et cetera. Okay، donc دابا حنا شفنا كيفاش ن optimiser et cetera. دابا غنجيو لديك ال roadmap باش نرجعوا لديك ال question اللي قلنا في الاول، لانه كاين اللي باغي ولكن ما عارف فين منين يبدا، باغي يتعلم ولكن ما عارفش، واحل في شي بلاصه، ما فهمتي، ما عارفش. يعني كيقول ها انا تعلمت، شنو نتعلم موراها؟ واش نتعلم هادي؟ واش نتعلم هادي؟ ولا دخلتي اونلاين ضعتي، كل واحد تيقول لك حاجه. ها اللي كيقول لك ال AI احسن، اللي كيقول لك ال data science احسن، اللي كيقول لك graphic design احسن، اللي كيقول لك المونتاج احسن. كل واحد اش كيقول. Donc هنا كيفاش انت تعرف انت فين، يعني تمشي على داك الشيء ديالك انت على حساب ال skills ديالك، حيت ماشي كلشي غيدير graphic design، ماشي كلشي غيدير مثلا المونتاج، ماشي كلشي مثلا غيقرا développement web. Donc كاين شي واحد كيكون عنده des préférences لشي حاجه. مثلا انا ندير مع programmation، ما نمشيش ندير مثلا شنو ندير، المحاماه، وانا عندي مع programmation، في programmation. وفي هذيك ال programmation عاوتاني شنو ندير؟ واش ندير جرافيك؟ واش ندير مثلا web development؟ ولا ندير data science؟ ولا ندير ال AI؟ ولا ندير machine learning؟ شنو ندير؟ يعني هنا كتدوخ. Donc انا نعطيكم جوج د اللعيبات. كاين واحد السيد اللي هو هذا، voilà. Donc هذا واحد ال site سميتو roadmap.sh. Donc انا ن partager ها معكم في الشات. المهم تقدروا تكتبوها، المهم نزل يوتيوب نكتبوها لكم. Donc نديرو roadmap.sh. Donc هادي شنو هي؟ هو واحد ال site اللي كتجي و كتكتب فيه par exemple انت شنو باغي تتعلم. Donc هنا انت باغي مثلا تتعلم front end، full stack، AI engineer، بغيتي ال data. كتجي مثلا نديرو front end اللي هو ال web development، ها هو عاطيك roadmap كلشي ديالها، ها شنو تتعلم، ها باش تبدا. يعني في الاول قال لك فهم الانترنت كيفاش خدام، مورا ما تسالي الانترنت غدوز ل HTML، وهنا في HTML عاطيك شنو تتعلم. عاوتاني هنا جاي ال CSS شنو تتعلم، JavaScript شنو تتعلم، version control system شنو تتعلم، et cetera. تعطيك داك الشيء ب les détails. يعني ها من ما تكون zéro، يعني ها تكون zéro هنا، تبع هادشي غتولي هنا ناضي. ولكن افترضوا مثلا انه واخا هكاك انت مثلا ما عارفش بالضبط فين هي بلاصتك هنا. يعني انت مثلا تعلمتي شي لعيبات، زدتي عليهم شي حاجه. زدتي عليهم عاوتاني شي حاجة اخرى، وما عارفش par exemple فين انت اصلا في هذيك ال roadmap كامل، اللي ما عارفش فين واصل. يعني انت مثلا بديتي تتعلم، اش جيتي اكتشفتي انه فين انت في هذا الشيء هذا كان شي طويل، فين انا، فين واصل. donc تقدر تستعمل ال AI باش يوريك فين انت بالضبط، يعني دير واحد الحاجة اللي كتسمى skill assessment، يعني تخليه هو يدير ليك داك ال skill assessment. يعني قول ليه دير لي test، شوفني فين انا واصل. يعني تقدر تعطيه مثلا هاد ال roadmap اللي كاين هنايا، وقول ليه ها شنو كنعرف، شنو كنعرف، شنو كنعرف، شنو كنعرف، وريني فين انا. donc تما غيقول لك انت بالضبط فين كاين. donc هنا باش يعني تقول ليه، يعني يعرفك فين انت، المستوى ديالك فين واصل. حيت هنا مزيان انك تعرف، يعني ديما فاش تجي يعني تعلم شي حاجة مزيان انك تعرف فين واصل انت في ديك الحاجة، حيت بعض المرات يلاه كتبدا تتعلم كتقول صافي ما كاينش اللي يدوي معايا. ان شاء الله كتعلم الحاجة كتقول صافي انا اللي كاين، فهمتي، ما فاهم ناضي، ما يدور معايا حتى واحد. ولكن تقدر تكون انت مثلا بزاف ديال الحوايج باقي انت ما عارفش اصلا، وهذه هي الخايبة، يعني انه تكون كتعلم من راسك، حيت فاش كتكون كتعلم من راسك ماشي مزيان، حيت كتكون ما عارفش فين انت واصل مع ال domaine en général. يعني نقدروا نكونوا مثلا الناس وصلوا لواحد التكنولوجي، ولا مثلا كاين بزاف ديال اللعيبات غاديين، وانت صحاب لك لا انت صافي ناضي. او داكشي علاش يعني ديما حاول tester راسك، يعني سول ال AI شنو هما ال technologies الجداد في ال domaine. يقول لك مثلا في ال domaine ديالك هذه مثلا ماشي غير programmation، اي واحد خدام في اي domaine ديما خصك تبقى راد البال مع ال domaine ديالك. يعني بحال مثلا شي واحد صباغ و تعلم مثلا واحد style ديال الصباغه من التسعينات، عارفو غير هو، ما مشى تعلم والو. الناس خرجوا العنبره تدليك شنو ما نعرف، كل واحد تيدير خرجوا des modèles جداد، هو بقى عارف هذيك الصباغه اللي كنت عارفو شحال. واش هذا غيبقى عليه الطلب من بعد؟ ما في نظركم غيبقاو الناس يجيو عنده يقول له اجي تصبغ، هو عارف هذيك ال style فقط. قولوا لي اللي قال ما يبقى شي عنده شي واحد يكشف الزهرة، هو اللي قال انا باقي نمشيو عند الناس يكشف واحد. donc نشوفو كتقول voilà zéro. زيد شحال، يلا قولوا لي. OK zéro، اغلبية zéro، شنو باينة. ديما خصك تواكب التطور لداك ال domaine ديالك، حيت فهمتي تيقول لك تيحرك فين لسه شجرة. ديما خلي راسك فهمتي، ديما رد البال مع التطورات اللي كاينين باش ما يفوتكش ال car، فهمنا. donc ديما بقاو updated ال domaine ديالكم. donc هنا بحال هكا كيعاونوك. donc بحال هاد les sites مثلا كيعطيكم ال roadmap اللي فين واصل داك الشيء، وانت مثلا استعن مثلا بال AI باش يقول لك انت فين في هادشي. يعني سولو قول ليه انا ها شنو معلم، شنو معلم، بغيت نتعلم شي حاجة جديدة في ال domaine ديالي وتنفعني، عطيني شنو هي الحاجة الجديدة. اولا مثلا انت قول ليه شوف عطيني انا باغي ها فين واصل، عطيني بغيت نتعلم مثلا، انت مثلا يلاه بادي باغي تتعلم مثلا ال web development، قول لي عطيني roadmap ديال واحد بغى يتعلم web development من ال zéro، قول لي من ال zéro ديال ال zéro، غيعطيك roadmap بلا détail، يقدر كاع هو يعطيك les ressources فين تعلمو. الا قلت لي مثلا عطيني فين نتعلم، يعطيك يقول لك الا بغيتي تتعلم ها فين، دخل لهادي، سير لهادي، et cetera، فهمنا. donc هنا تردوا البال لهاد اللعيبات هادو، يعني ديما كونوا à jour، وديما يعني orientés في الخدمة ديالكم، ما تبقاوش غاديين. اللي بان لك تعلم صاحبك كنتي معاه قال لك تعلم web development، ومشيتي دخلتي تعلم web development. واخا انت ما عندك به لا علاقة لا والو. donc ديما شوفوا راسكم، يعني شنو عندكم، شنو هما ال skills اللي عندكم، و based على دوك ال skills قصدوا شي حاجه. يعني مثلا واحد عزيز عليه يخدم في التصاور، عزيز éditer التصاور، هذاك مثلا ما ماشيش ال programmation، يعني فهمتي، يتعلم شي حاجة اخرى. ولكن الا كان مثلا عنده مع، يعني واخا يكون عنده مع التصاور، باغي يتعلم programmation، يمشي، ولكن خصو يكون عنده ديك ال skills ديال الاخر. يعني داك الشيء باش ال AI كيعاونكم، يعني قول لي انا باغي نتعلم ال domaine testing، تما كيسولك. donc مثلا جاوبني على هذه، جاوبني على هذه، جاوبني على هذه، جاوبني على هذه. وهنا donc راه كاين مثلا في ال AI راه كاين ديك اللعيبة ديال، باش نوريها لكم، كاين هاد اللعيبة ديال ال voice. المهم هادي ما كاينش عند كلشي هاد ال voice، راه تقدر تدوي معاه، تسولو بحالك، قول لي السلام عليكم. وعليكم السلام، انا باغي نتعلم مثلا web development، testيني، شوفني واش capable انه نتعلم web development. تما يبقى يسولك على هادي، يسولك على الاخرى، يسولك على هادي، يسولك على هادي. تما كيشوف هو الاخر يقول لك واش تقدر تتعلم ولا ما تتعلمش. فهمنا؟ donc هنا يعني ديما خليو راسكم à jour، وديما يعني استعنوا بال AI يعني بالطريقة اللي ينفعكم. غير هو كما قلت لكم، ديما خليوه يعرفكم نتوما شكون، يعني في ذاك ال prompt لعبوا لي على ذاك ال prompt، يعني ما تجيوش بحال، فهمتي، بحال جاي وكتب. هذيك راه ما ينفعك في والو، حيت هو ما عارف عليك شي حاجه، ما غينفعك في شي حاجه، شو ما عارفكش. اما لا عرف مثلا انت فين واصل، فين باغي توصل، ها شنو دير، ها شنو دير، عطاك داك الشيء les détails، يعني بلا ما تبقى انت يعني دوز يعني الوقت طويل باش انه يعطيك داك الشيء اللي بغيتي. فهمنا؟ okay، donc دابا حاجة مهمة هو انه فاش تكون كتعلم ديما خلي تعلم ب des projets. ديما قبل ما تتعلم حط في بالك واحد ال projet غنوصل ليه. مثلا انا باغي نتعلم مثلا Python، واش مثلا نتعلم Python، باغي مثلا ندير calculatrice ب Python، application calculatrice تكون زوينة فنه، بغيت نديرها ب Python. donc هنا تقدر مثلا انت تختار projet، مثلا تستعمل بال AI، قول ليه انا مثلا بغيت نتعلم Python، عطيني ال projet اللي نخدم عليهم. عاوتاني تما زيد ليه des projets réels، عشان ما يبقاش يعطيك شي projet عارفو ما هو، يعني شي حاجة اللي غتخدم بها وشي حاجة اللي غتنفعك يعني في ال portfolio ديالك. يعني فاش غتمشي مثلا تدفع شي شركة ولا كذا، تقول لهم ها شنو خدام، شنو خدام، شنو خدام، داكشي يكون réel، ماشي تقول لهم السلام انا صيبت calculatrice. هو سير زيد ديك calculatrice في راسك، راه كاين اللي calculatrice على الجد. فهمنا؟ donc ديما خدموا يعني des projets اللي يكونوا، يعني خليو ديما orientيو راسكم des projets، واستعنوا بال AI باش هو يعطيكم des projets اللي هما مزيانين. يعني قول لي عطيني شي des projets اللي هما réels، of course يعاونكم انكم ديروهم. يعني يعطيكم مثلا structurer لكم الخدمه، يقول لي مثلا انا بغيت نبدا ب projet الفلاني، عجبني هذا ال projet اللي قلتي، عجبني وبغيت نبدا نخدم فيه، عطاني les étapes اللي نمشي فيها. وتما غيعطيك les étapes وغتبدا انت خدام. فيما قديتي شي كود رجع عاوتاني عطية داك الكود، قول لي شوف هذا الكود اللي درت واش مزيان، يعني واش فيه المعايير ديال الدقة وكذا. غيقول لك لا، راه زقلتيها في هاد اللعيب. يقول لي اه ناضي ChatGPT، راه لا قادو هاد اللعيب، وانت غادي بحالك. يعني كيكون بحال شي عشير كان هو عارف اكثر منك، سولو كذا، غير هو كاين هنا كيفاش تسولو. ديما ترجعو لنفس الحاجه، هذاك ال prompt اللي كتسول به راه مهم، راه هو اهم حاجه، خصك تعرف كيفاش تسول. وعطيتكم يعني انا يعني وريتكم يعني les astuces اللي تخدموا بهم، وحتى فاش يجي ان شاء الله الكتاب راه يكون فيه يعني بزاف ديال les exemples باش تعرفوا يعني حتى كيفاش. يعني ديما كما قلت لكم prompt ركزوا عليه، وكما قلت لكم ديما خدموا على projet، حيت ال projet هما اللي كيبقاو. راه غتجي عند اي واحد تقول لي انا راه كنخدم بهادي وهادي وهادي، يقول لك اه وريني فاش خدمتي. حيت الشركة ماشي تقول لك اه دري زوين ولا بنت زوينة صافي نخدموه، حيت فهمتي قال لنا انه مسكين، قال لنا انه راه كيعرف يخدم ال web development. لا. يقول لك جيب لي شنو خدمتي، وريني شنو خدمتي باش نعرف انا فين واصل ال niveau ديالك، واش غتنفعنا ولا ما غتنفعناش. donc داكشي علاش ديما ديروا projet في راسكم، ديما تكونوا كتعلموا شي حاجة ديروا في راسكم انه راه خصكم تخدموا على des projets، ماشي غتبقاو يعني غاديين وصافي. okay، donc دابا شفنا les projets. دابا ملي كتكون كت programmer ضروري ما كطيح في واحد الحاجة اللي كتسمى les erreurs، يعني هو فاش كتخربها في شي حاجة، كدير شي حاجة اللي ما خصكش ديرها، اولا كتزبلها في شي حاجة ما كديرهاش هي هذيك. وهذه يعني بالنسبة للناس اللي باغيين يتعلموا programmation هذا حاجة طبيعيه، يعني ما يصحابش لكم انه راه الا خرج لك erreur راه انت فيك شي عيب، لا، راه les programmers وال developers اللي كاينين في اكبر الشركات كيخدموا ب les erreurs، حتى les erreurs شي حاجة طبيعيه، يعني دوك المشاكل كيطراو في الحياة ضروري من المشاكل، ميمكنش الحياة تكون ديما مزيانه، ضروري من المشاكل مرة مرة. وحتى في ال programmation حتى هما يعني تيطراو فيه des erreurs، غير هو عاوتاني دابا هنا كيفاش تتعامل مع les erreurs. donc هنا مثلا les erreurs في الاول اللي كنصحكم به ديما فاش يطلع لكم l'erreur حاولوا تحلوه راسكم، حيت غنجيو في الاخر راه ماشي كاع زوين، غنجيو في الاخر غنشوفوا كيفاش هاد ال AI كيخرج على بنادم. donc هنا ديما فاش يطلع لكم واحد l'erreur حاولوا تحلوه راسكم، باش ديك الساعة ك tester واش انت نيت فاهم اولا غطانز على راسك انه راه فاهم. عاوتاني ماشي ديما انت عاوتاني غتكون عارف كلشي، حيت ما يعني حنا يعني الناس بالعشرات السنوات ديال l'expérience ومازال كيوحلوا في des erreurs، حيت بعض المرات ما كتعرفش المشكل منين جاي، واش المشكل في داكشي اللي درتي ولا المشكل جاي من شي بلاصة اخرى. donc ما فيها باس انه تمشي عندك ال AI وتقول ليه انا راه كنت خدام على ال projet فلان وطلع لي هاد l'erreur، كيفاش نحلو؟ عاوتاني هنا فهموا ال projet شنو هو، ماشي تجيو تصرفقوا ب l'erreur directe، راك حل l'erreur. donc شوية ما راه يعرفك انت علاش خدام ولا شنو فاش خدام ولا شنو كدير، donc ما يعرفكش. donc ديما عطية ال contexte، عطية مثلا ديك الكود اللي انت خدام عليه، قول له ها هو الكود وها l'erreur اللي عطاك، باش تما هو كي analyser وكيعطيك، كيقول لك مثلا ها في هاد البلاصة راه انت خربتيها، ولا ما عرفتيش كيفاش تحل مثلا قول ليه وكيفاش نحل l'erreur، باش تما يعطيك كيفاش دير l'erreur. وتما تعلمو حتى كيفاش هو كيحل المشكل، يعني تقدر تقول لي مثلا وريني كيفاش ت analyser انت وتعرف هاد l'erreur، ويقول لك راه هنا مشيت غتمشي هنايا، انا مشيت لهنا شفت هذا الكود واش مزيان، شفت لهنا شفت هذا الكود واش مزيان. donc تما باش انت كتعلم كيفاش ت analyser، باش انت ماشي كيما يكون عندك ال AI، يعني بعض المرات مثلا ما تكونش عندك connexion، اولا مثلا تكون مثلا في شي اجتماع وجالس كت présenter شي حاجة لدوك الناس اللي خدامين معاك، واش تقول لهم لا بلاتي خرج l'erreur بلاتي نشوف واش هكاك، ما تبانش مزيان. donc ديك الساعة خصك انت تكلف راسك، donc في هذيك تكلف راسك شكون عارف، يعني ما تخليهمش. وبعض المرات فهمتي الا ما كانش erreur انت بخير، يعني ال top ديال ال top، ولكن ضروري ما يكون des erreurs، يعني ماشي بعض المرات يعني يقدروا ما يكونوش فهمتي، mais اغلبية الوقت كيكون les erreurs فهمتي هما رفيق الدرب، يعني في ال programmation ضروري ما يكون. okay، donc دابا وصلنا لل partie الاخرى واللي هي شنو ما ديروش. donc الحاجة اللي ما ديروش يعني اللي كنصحكم بها هو انه ما تعتمدوش على ال AI بزاف، ما تعتمدوش عليه فاش، يعني مثلا ما تجيش مثلا حيت هو فاش تسولو par exemple على شي حاجة كيشرحها لك كتقول هو فهمت صافي كاينش اللي قد عليه فهمتها perfect، ولكن tester ديك الفهامه ديالك، يعني حط راسك في الاختبار، حيت داكشي فاش كيتشرح باش يكون زوين، وكيفاش تجي ت appliquer ه اش ما فين كتوحل. عاوتاني فاش طيح في شي مشكل هو اياك تمشي direct لل AI. يعني بحال مثلا مع خرج لك l'erreur شديتي حل، ما كتخدمش هكاك، ما غتعلم حتى حاجه. ديما حاول راسك، انت راه بنادم وعطاك الله سبحانه وتعالى عطاك عقل، donc ديما حاول راسك باش ديك الساعة حتى لا حاولتي وما عرفتيش وسولتيه كتعلم شي حاجه، باش تما عقلك كيبقى عاقل عليها، كيقول راه وحنا فيها واحد النهار شحفاتنا، donc تما كيمشي وكيعقل عليها. ولكن الا جيتي ومع انت جاك l'erreur مع طرتي به ChatGPT ما كتعلم شي حاجه، يعني ديك الساعة كتولي dependent، يعني كتولي معتمد على ال AI بزاف بزاف، تتمشي لك ديك ال touch ديالك. يعني نهار غطيح مثلا في شي projet نيت، يعني مثلا خدمتي في شي société وكذا، راه كيخصك انت تكون كتعرف تحل المشكل، ماشي ال AI كيعرف يحل المشكل، انت كتعرف تكوبي وتحط. زائد عاوتاني فاش يعطيكم شي حل حاولوا مثلا ما امكن انكم تكتبوه بيديكم. مثلا هو عطاك الحل قال لك مثلا باش تحل l'erreur شنو دير، حاول انت تكتبو بيديك، انت دير داك ال solution، مابقاش تسناه هو جا copier coller. donc تما راه ما كتعلم والو. donc هنا راه تفكروا الجول ديالكم راه هو التعلم، يعني خصني انا براسي نتعلم كيفاش نحل داك المشكل، يعني في واحد الوقت غنطيح انا بداك المشكل خصني نعرف كيفاش نحلو، ماشي نبقى انا ديما مع تطيح لي l'erreur مع AI عطيني الحل ديال هادي. تما نهار غيحيدوك داك ال AI بحال شي دري حيدتي داك ال biberon ديالك ما تعرف دير والو. وهذا يعني ماشي يعني تما ما كتكونش programmer ناضي، حيت programmer ناضي كيعرف la valeur راه فيك انت ك programmeur. حيت ديك الشركات علاش مثلا مابقاش هما يخدموها بال AI، ماشي يخدموك انت كاع، شنو زايد ليهم؟ ماشي يخدموهم بال AI direct، باش يجيبوا واحد ويخلصوه ويديروا ليه ال couverture médicale ويديروا ليه داكشي كامل، donc هما يمشيو يديروا داكشي بال AI. هما لا، وباغيين شي واحد اللي expérimenté اللي غيطيح في شي erreur اللي ما يعرفوش ال AI، غيعرف هو يحل، هو عنده داك العقل. بس ال AI ماشي ديما كيكون تيحل لك المشكل، بعض المرات هو كيعقدو، فهمنا؟ donc هنا ديما يعني ديروا في بالكم هاد القضية هادي، فهمنا؟ واضح هادشي اللي قلنا، مفهوم؟ فهمتوا هادشي اللي قلنا في هاد ال webinaire، واضح؟ OK. donc دابا بالنسبة يعني للناس اللي وصلوا معنا حتى لهنايا، donc بغينا نعطيكم واحد ال gift لهاد الوقت ديالكم اللي عطيتونا. donc تبارك الله راه 96% وشحال، المهم وشي ناس عاوتاني في يوتيوب راه تاهما شي 200 والصرف. donc شكرا لكم. donc هنا باش نجازيكم يعني هذا الوقت، donc وجدنا لكم يعني واحد ال PDF اللي فيه 100 تمرين، 100 تمرين ديال Python، ولكن ماشي ديال Python، يعني غير يعني هما تمارين، يعني هما غتلقاو في ال PDF انه راه ديال Python، ولكن ممكن انه يعني تابليكيهم على اي domaine، فهمنا؟ يعني راه حيت كما قلت لكم les exercices راه ماشي موجهين لواحد الحاجة، راه exercices تقدر تخدم بهم اي حاجة. donc هنا عندكم 100 تمرين من ال basique حتى ال advanced، يعني تما حاولوا تخدموا بهم. وكما قلت لكم مازال ان شاء الله غنحاولوا ما امكن انه نعطيوكم ال PDF الثاني ديال ال prompt engineering. donc تما تقدروا يعني ديروه، هذا يعني غيكون free، يعني المهم من بعد يقدر يكون donc payant. المهم دابا يعني نتوما اللي حضرتوا معنا يكون لكم free، تيليشارجيوه. donc بالنسبة لل téléchargement غتمشيو غير لل site ديال الخبرة وغتلقاوه. donc غنبارطاجيو معكم ال lien. donc هنا غتدخلوا ليه، هنا غتلقاو المهم هنا les exercices يعني غاديين على حساب ال catégorie. Donc هنا مثلا غتلقاو ال syntax وال variables، data types، et cetera. Donc هنا المهم ملي كتكليكي على شي حاجة كديك، وفيه حتى des projets. Donc هنا عندكم des projets يعني اللي تقدروا okay، ممكن كيبان لكم والو. Okay، désolé. Donc هنا voilà، هذا هو ال PDF نلقاو. Donc هنا كاين على حساب catégorie. Donc هنا كاين syntax، variables، data types، conversions، control flow، كذا. وهنا عندكم عين شي des projets، يعني نجيو هنايا عندكم des mini projets اللي تقدروا تخدموا عليهم. Donc هنا عندكم بزاف ديال les projets. Donc المهم خدموا حتى تعيا، mais كاين يعني شي وحدين فيهم، يعني في الاول كاين شي وحدين يعني غير باش تفاميلياريزاو مع ال langage، وكاينين شي وحدين اللي avancés، يعني تقدروا تزيدوهم يعني في ال CV ديالكم et cetera. وهنا عندكم les solutions. Donc هنا كل exercice كتلقاو هنايا، يعني شي هنا كاين les exercices وهنا كاين les solutions ديالهم. Donc هنا كتكليكي على ال solution كتلقى ال solution ديالها. طيب، donc هنا المهم هنا غتلقاو بعدا les exercices كاملين ب anglais. Donc علاش l'anglais؟ حيت فهمتي هي ال langage يعني formel، يعني ميمكنش يعني نديروه بالدارجة ولا شي حاجه، حيت داكشي فهمتي بغينا يكون formel. وانتم يعني تقدروا ترجموا، يعني اللي عنده مثلا ما عندكش مع l'anglais بزاف، عندك مع français، donc ما تشد داكشي l'exercice اللي عندك تما تحطو في اي حاجة يعني. Okay، donc انا نبارطاجي معكم lien، حيت الاغلبية يقول لي بارطاجي معنا lien. Donc المهم انا نوريكم نيت كيفاش تمشيو يعني تاخدو. Donc هنايا كتمشيو يعني غير ال site ديال الخيبه، هنا كتمشيو للمكتبه. المكتبة هنا تلقاو، هنا كديرو download تلقاو. Donc هنا اللي ما بغا يتيليشارجيه ها هو ال lien. المهم نصيفط لكم حتى ال lien في واتساب، يعني المهم اللي بغا شي، ما بغيتش نصيفطو لكم نصيفطو لكم، ماشي مشكل. كنصيفطو يعني حتى في ال site. Donc هنا يعني هذه فرصة يعني باش بالنسبة يعني شنو اليوم يعني كيفاش نقدروا يعني نتعلموا. Donc كما شفتوا يعني ال process ديال انك تعلم راسك واحد ال process يعني اللي مجهد. يعني انا تنقول لكم حيت يعني فاش في البداية ديالي، يعني فاش تعلمت ال programmation تعلمت راسي يعني واللي يعني واحد ال process اللي كياخذ لك الوقت بزاف، خصوصا لما كنتيش orienté. Donc انا عطيناكم يعني شنو ديروا، شنو les astuces، mais واخا هكاك يعني كيخصكم تعطيو الجهد داكشي، يعني ماشي بسيط، خصكم شوية تعطيو الجهد، تعطيو الوقت، وماشي من الاول يعني غتعلموا كلشي. ضروري يعني في الاول كتبدا طيح وتنوض، طيح وتنوض، طيح وتنوض وانت غادي. اش كون كان كلشي ساهل انا يعني ما تستافد والو، راه كلشي كيدير. Mais لا، يعني خصك تعطي الوقت، تعطي الجهد كذا. Donc هادشي كامل يعني اللي شفناه، هاد les astuces كاملين كنابليكيوهم يعني في ال training ديالنا اللي هو ديال التدريب ديال الخبرة في البرمجه، اللي هو واحد ال training كيكون في 3 شهور، séance كل سيمانه، واللي يعني كتخدموا فيه على بزاف ديال اللعيبات. Donc كتخدموا فيه يعني على المهم كتشوفوا فيه داكشي من ال base ديال les bases، يعني واخا تكون ما عمرك ما شفتيش programmation، عمرك ما قصتي PC، يكون عندك PC، واخا تكون ما عمرك ما شفتي PC هانيه، يعني تكون عندك PC و connexion باش تخدم. Donc تما كنبداو من les bases ديال les bases، كنشوفو من ال basics، يعني من les algorithmes، data structures، كنشوفو ال programming language يعني شنو هو، علاش كيصلاح، وعاد تما كندوزو يعني ال Python، حيت هو ال training ديال Python، يعني ديال Python. Donc تما كنشوفو داكشي من les bases ديال les bases، كنخدمو على des projets، حيت كما قلت لكم les projets هما الاساس، حيت بلا projet ما تقدرش تشوكيزي داكشي اللي تعلمتي. ها انت تعلمتي مزيان، ولكن فين هو داكشي اللي تعلمتي؟ هو يعني ال training ديالنا مخصص يعني بزاف ديال الشريحة يعني ديال الناس، يعني سواء كنتي كتقرا l'informatique، يعني لا زدتي Python ال CV ديالك كتزاد واحد الحاجه، يعني واحد ال valeur plus، حيت Python هو واحد ال langage يعني اللي تخدم فيه في كاع les domaines. زايد انه مثلا الا كنتي مثلا ما عندكش مع l'informatique. وبغيتي مثلا تبدل مثلا ال domaine ديالك، انت مثلا في domaine بغيتي تمشي مثلا ل domaine اخر، بغيتي ولا مثلا في ال domaine ديالك الا تعلمتي programmation راه كتزيدك شي حاجه. مثلا شحال مثلا من students ديالنا كل واحد وكانوا في des domaines اخرين. مثلا اللي قريت انا النيت، ولا كان يعني شي واحد يعني قرا عندي، سلموا على الناس في الشات باش نعرفوكم، ديروا صله الرحم. donc كاين شي واحد يعني القراية ما قاريش اصلا على l'informatique، يعني هو ما قاريش l'informatique، قرا وخدام بحاجة اخرى، ولكن كيقول لك بغيت نتعلم programmation باش نزيدها يعني ك plus يعني في ال CV ديالي، ولا مثلا باش نقلب مثلا ما داكشي اللي عاجبني، داكشي اللي خدام فيه مثلا ما عاجبنيش ولا كذا. حتى مثلا كنتي مثلا كتقرا في la fac ولا فين ما كنتي كتقرا، donc حتى هو الا زدتيها يعني كتنفعك. donc هنا المهم الا دخلتو لل site غتلقاو داكشي اللي كنخدمو عليه en détail. عطيونا les questions ديالكم. okay، الا مشيت AI par exemple، واش ما غنبقاش نقيس ال développement؟ على حساب ال AI فين مشيتي فيه. هو غالبا ما بقاش تقيس ال développement، يعني غير هو ال AI un domaine، mais غالبا ما غتبقاش يعني تشوف ال développement بزاف. واش عندك شي playlist نتعلموا الاساسيات ديال البرمجه؟ كاين I think. نعم، كاين واحد la question في يوتيوب، donc كاينه مينا قالت لك واش هاد les cours كيكونوا مسجلين؟ Yes، كيكون كاع les séances. المهم هاد ال webinaire بعدا ديال اليوم راه كله recordé، يعني نصيفط لكم يعني ال lien في ال groupe بالنسبة للناس يعني اللي ما قدروش يحضروا بغاو يشوفوه من بعد. و تيكون معاه حتى les ressources، مثلا les exercices و documentation au cas où بغيتو. donc راه كاع les séances كيكونوا recordées، soit ديال دابا ولا حتى ديال ال training. ال training كيكونوا recordés، كيبقى عندكم يعني شوفوهم وقت ما بغيتو. ايش بعض المرات مثلا كاين اللي كيكون مثلا ما ساعفوش الوقت، عنده شي empêchement ولا شي حاجه، donc راه كيكونوا كاملين recordés. okay، واش عندك المهم playlist؟ بالنسبة لل playlist راه كاين في يوتيوب، يعني شوفوا la chaîne ديال يوتيوب ديال الخبره، كاينين des vidéos تمايا على basics ديال ال programming. وحتى في ال page انستغرام راه partagé هادي شحال من مرة partage شي لعيبات على ال programmation، باقي جايين شي لعيبات ان شاء الله. okay، سي ايوب قالنا الا وليت كنعرف نكودي Python واش نقدر نعول عليه 100%؟ على حسب ال domaine. donc انت شنو بغيتي دير؟ هو Python تقدر تعول عليه مثلا حيت اغلبية ديال les domaines كاين فيهم، ولكن على حسب ال domaine ديالك. يعني من الاحسن على المهم زعما على حسب ال domaine ديالك. كاين واحد la question في يوتيوب، قال لك واش ممكن دير ال formation في Python en parallèle مع ال travail ديالك، بين قوسين commercial؟ Yes، ممكن، حيتاش ال training كيكونوا يعني بالليل، يعني ما كنتي خدام ولا شي حاجة يعني ما كيكونش عندك مشكل. يعني كيكونوا بالليل، المهم كيكونوا ما بين 9، المهم مع ديك 9 تقريبا، donc كيكون يعني عندك الوقت يعني خدام على خاطرك، تجي من الخدمة ارتاح وعاد ديك الساعات نديرو ال séance ديالنا. donc ما كاين حتى شي مشكل مع الخدمة زعما يثر عليك ولا شي حاجه. بغيت نقول ليه تجي عندي séance ديال project management، غنحلو هذا المشكل ديال الوقت ديك الساعه، ما تخافش، اجي اول séance بعدا. Okay، هذيك ممكن يعني كيفاش تجاري الوقت ديالك et cetera، donc هي زعما تشوفوها من بعد ان شاء الله. okay، كاين شي فرق ما بين ال software engineering وال DevOps؟ Yes، كاين فرق كبير ما بين ال software engineering وال DevOps، حيت كل واحد فيهم domaine في شكل. ال software engineering domaine وال DevOps domaine. ال software engineering هو كيفاش développer، ولا يعني ديك الكود اللي كتكتب باش développer واحد ال software، واحد l'application، واحد ال web app، whatever. وال DevOps هو كيفاش تحط الطريق اللي غتمشي فيها داك l'application في ال développement ديالو، يعني من انك بديتي تكودي حتى انه غتخرج ديك l'application ويبداو يستعملوها ال users ديالك. donc تما كتكون واحد الطريق اللي. كيديروها دوك الناس ديال DevOps. يعني تقدر تلقى مثلا software engineering عندهم software engineer وعندهم هاد DevOps، ولكن يعني هما ك domains اللي دوينا عليهم ك domains كل واحد بوحدو، ولكن كاين واحد ال point commun بيناتهم. حيت DevOps هو كيخدم اصلا على des projets ديال ال software engineering وديال ال AI et cetera، غالبا يعني كتستعمل في software engineering. Okay، شحال l'âge minimal باش نبدا Python معاكم؟ كاينش l'âge minimal، المهم l'âge minimal تكون غا شويه ديك 17 18 عام، يعني ما تكونش صغير بزاف. Okay. كاين une question ديال سير. واش لازم نتعلم الانجليزيه؟ Alors لا سمحتي لي نجاوب عليه. Pour la formation, donc ال documentation، كاع les documents اللي كاينين وحتى الشرح كتشوفوا زعما الشرح كيكون بالدارجه، donc باش نخليك ياسين ترتاح شويه، عرفت كعيتي من les questions. Donc pour les documentations كاملين راه donc كيكونوا les langues بجوج، كيكون ب l'anglais او français، donc حتى الا ما كنتيش شاد وحده فراه كتلقى donc les documentations كيكون فيهم les résumés ديال les cours كاملين وعاد les exercices و les réponses ديالهم وداكشي وعاد les records bien sûr. Donc pour les personnes ما يقدروش يحضروا les séances راه كيلقاو la record ديال كل séance في classe et aussi suivi اللي كيكون في ال groupe واتساب ديال سميتو، ماشي ال groupe ديال الخبره network mais ال groupe ديال la formation، voilà. Okay، شكرا سي مهدي. انا بغيت نتعلم برمجه باش نصاوب برامج بوحدي، يعني بوحدك، شحال خاصني ديال الوقت؟ واش عندكم دورة خاصة؟ Yes، الدورة خاصة هي اللي دوينا عليها، والوقت كيبقى على حساب. يعني كنت تتعلم من راسك غيدير لك شوية الوقت تتعلم مثلا البرمجة بوحدك، حيت كما قلت لكم كاين يعني كيقول لي كيكون بزاف ديال les informations مشتين وانت اصلا ما كتعرفش راسك فين باغي. Donc انا عطيناكم يعني des astuces باش يعني تعلموا، ولكن بوحدك ديما كيكون يعني شويه الوقت طويل. داكشي علاش من الاحسن تعلم في groupe، ولا مثلا كان عندك صاحبك ولا شي حاجه تقدر تعلم انت وياه. المهم اللي عنده اي question راه كاين ال groupe، يعني ال groupe عندنا، اي سؤال باش نقدروا نعاونوكم في شي حاجه راه مرحبا. نبدا ب data analyst ولا science؟ بدا ب analyst هو الاول عاد دوز science، حيت ال science شويه avancé، الا جيتي بديتي ب data science direct تقدر تدوخ. Donc بدا ب data analyst باش تعرف داكشي كيفاش جاي من la base وانت طالع، وعاد دوز data science. La relation entre data science و Python؟ Python هو واحد ال langage programmation اللي كيتستعمل ال domaine ديال ال data science، يعني data science هو ال domaine، يعني بحال مثلا كدوي على ال domaine ديال النجاره والخشب هو Python، يعني هو داك les outils اللي كتخدم بيهم داك ال process ديال ال data science. فهمنا؟ I think مدام مريم نكون فهمتي ال question ديالي. كاينه، عرفتي يوتيوب راه vraiment les questions غا كيتكبوا دابا، كنحاول انني نبقى شاد معاهم. Donc كاين علي قال لك، علي لالو، واش الا تعلمت ال Python نقد automatiser des tâches بحال اللي عندي في الخدمه؟ علامة استفهام، par exemple، علامة استفهام. Yes، يعني مثلا شحال من حاجه يعني تقدر automatiser يها يعني Python، علاش Python يعني من احسن les langages اللي كيتستعمل يعني في l'automatisation. تقدر automatiser بزاف ديال الحوايج. مثلا عندك par exemple كل نهار مثلا فاش كتدخل الخدمه كيخصك مثلا دير واحد ثلاثه ديال les tâches ولا اربعه، يعني خصك تدخل تجاوب على les emails، تشوف les emails، تقدر دير سكريبت يبقى هو مثلا يشد لك les emails ويعطيك مثلا الخلاصه ديالهم ويصيفطها لك مثلا في واتساب، ولا مثلا يطلعها لك في شي document ولا شي حاجه، او مثلا يبقى يدخل هو الايميل ويزيد لك par exemple دوك les dates مثلا اللي كاينين في الايميل يزيدهم لك في ال calendar ديالك. مثلا كتخدم Google Calendar، يلقى مثلا في الايميل انه شي واحد مثلا قال لك نديرو meeting مثلا مع 9 غدا، donc هو كيمشي لل calendar وكيزيد لك غدا meeting مع 9 مع فلان. Donc انا تقدر automatiser يعني بزاف ديال الحوايج يعني using Python، وحتى دابا مع ال AI يعني ولا كيت intégrer في l'automatisation، سهل شحال ديال اللعيبات. Okay سي سير. Donc كاينه مينا قالت لك واش كتبدا à zéro ولا avancé، l'advanced؟ من ال zéro ديال ال zéro. من الابجديات خوشي. كاين عاوتاني la question ديال ناصره، قالت لك واش la fin de formation كتكون des certifications؟ ضروري كاين des certifications في الاخر اللي كيكون فيهم يعني تا يعني واحد l'outil، يعني واحد ال code-barres اللي تقدروا scanner يوه باش تشوفوا يعني واش داك. يعني باش تكون vérification ديال ديك ال certificat et cetera، يكون فيها شحال ديال الوقت قريتو، شنو هما les projets اللي رياليزيتو et cetera، باش كتعطي valeur لداكشي اللي قريتو. OK مادام ريم قلت لنا déjà كنقرا informatique، mais عندنا les modules بزاف وكنضطرو نستعملو ال AI copier coller، كيفاش نريكوبيري داكشي اللي قريت فاش يكون عندي الوقت؟ تعاود تعلم، حيت فهمتي ما كاينش، فهمتي غير شوف داكشي اللي خدمتي عليه مثلا وانت كتقراي، الا فهمتي شي حاجه يعني بدا من داكشي اللي فاهم كما قلنا قبيل. يعني شوف ال AI يعطيك انت فين واصله ومن تما كمل، فهمنا؟ OK donc الثمن بالنسبة ما اسمح لي، بالنسبة للثمن راه كاين يعني في ال site غتلقاو كلشي، يعني كاع les informations على ال prix et cetera راه كاينين في ال site. سير سمح تفضل. donc كاين la question ديال محمد، قال لك دابا انا كنقرا Python من Coursera شوية avancé، يعني كلشي على Python، فاش نسالي شنو تنصحني ندير ولا شنو نتعلم من وراها؟ زعما what's next من مور Python؟ OK the next هو انه تشوف انت فين l'intérêt ديالك، حيت تما Python هو واحد langage اللي كيتستعمل بزاف ديال les domaines، يعني كيتستعمل في ال AI، كيتستعمل في l'automatisation، كيتستعمل في ال hacking، كيتستعمل في ال networking، كيتستعمل بزاف ديال اللعيبات. donc تما شوف انت راسك فين كتلقى راسك، يعني مثلا واش في ال software development، واش في ال AI مثلا كيهضروا داكشي ديال ال AI، داكشي ديال ال machine learning وكذا. donc تما انت يعني دير skills assessment لراسك، يعني شوف انت شنو كيعجبك شنو ما كيعجبكش، باش تقدر تستعمل ال AI. يعني تما يقول لك قول ليه شنو تعجبني شنو تعجبني شنو تعجبني، هو كيعطيك ال domaine. غير هو زعما les domaines اللي تقدر تبدا مور Python كاينين بزاف، data science، data engineering، data analyst، AI، machine learning، deep learning et cetera، كاينين بزاف. تما على حساب انت شنو بغيت. OK شنو هما les besoins communs بين les entreprises و les profils اللي كيبغيو recruter؟ donc المهم مؤخرا ال demande يعني كاين بزاف على ال data، يعني les domaines ديال ال data يعني ولاو كيطلبوا بزاف، و ال software development. donc هادو هما les domaines زعما اللي تنشوفهم كيطلبوا بزاف يعني طرف les entreprises. وحتى ال AI، machine learning، deep learning، حتى هو تيطلع عليه ال besoin. OK مدام مريم قلت لنا واش Python، SQL، Power BI data science؟ لا، data science كتدخلوا فيه شي لعيبات كثر، يعني كتزيد هنا هذا اللي كتبتي يقدروا يكونوا في data analyst. data analyst كيخدم بهاد les outils هادو، ولكن بالنسبة لل data science كتخدم des outils اللي هما كبر، يعني كتخدم بواحد ال quantité ديال ال data اللي كتكون كبيره، وكتخدم على واحد اللعيبة كتسمى ال orchestration ديال development process. OK ناس قلنا entretien for junior dev، شنو غيكون في هاد ال interview comme questions؟ واش خص يكون عندي شي GitHub repo strong؟ ضروري GitHub repo لي strong ضروري. بالنسبة les questions دخل يعني غير ChatGPT وسولو، كل اللي عطاني des questions على junior Python dev ويعطيك les questions تمايا وتشوف. les questions كاينين بزاف وكيختلفوا يعني من شركة لشركه. وانا بارطاجي معكم في groupe كاين des sites اللي كيعطيو مثلا les questions اللي كيتسولوا مثلا في اكبر الشركات، مثلا Amazon، Meta، مثلا فيسبوك قديم et cetera، TikTok. donc كنبارطاجي معكم واحد ال site فيه بحال هاد les questions. OK سي عبد الله قلنا اللي باغي يدير cybersécurité واش يبدا Python ولا شي langage اخر؟ Python، حيت Python كيتخدم به في ال cybersécurité بزاف، وفي ال cybersécurité من الاحسن تبدا Python وتبدا حتى بال networking، يعني تفهم les réseaux، الشبكات كيفاش خدامين، يعني داك الانترنت كيفاش خدام، ال réseau ديال داركم كيفاش خدام، ال réseau ديال الشركات كيفاش كيخدم، حيت تما فين كتكون الاغلبية يعني ديال الوقت ديال الخدمه. OK واش GitHub مهم لكاع les profils وشحال الوقت باش تميتريزيه؟ المهم Git و GitHub يعني جوج الحوايج différents، ولكن يعني باش تميتريزي Git ما خصكش بزاف د الوقت، يعني maximum يعني سيمانه ولا شهر الا كنتي ثقيل في التعلم. واش مهمين؟ مهمين يعني بزاف. لاي domaine، حيتاش ماشي ضروري يعني تكون كدير développement باش تقرا Git و GitHub، يعني ضروري خصك تقراهم حيت انت ك programmeur ضروري تكون عارف داكشي. Okay، فين اللي حسن demande في ال marché، واش Python ولا React؟ Merci pour cette formation. Okay، بالنسبة Python ولا React كتبقى المهم بحال كتقارن جوج الحوايج اللي ماشي في نفس ال domaine. Python ما كاينش في ال développement web، حيت React كاينه في ال développement web، يعني في ال web development، و React هي واحد ال framework اللي كتخدم في ال front end، يعني كتخدم على داك الشيء اللي كتشوفو انت. Python كيخدم في ال back end، يعني ما تقدرش، يقدروا يكونوا عندك بجوج حيت هما كتحتاجهم بجوج، كتحتاج Python وكتحتاج React، يعني ماشي ضروري تخدم غير بوحده. فهمنا مدام فاشين؟ I hope نكون شرحت ليك. Okay مدام هند، فين نقدر نتعلم networking مزيان de façon très simple؟ Okay، networking تقدر تعلمو هنا في يوتيوب، يعني كاينين des chaînes اللي كيشرحو داكشي simple وواضح. Donc المهم contactيني في واتساب مدام هند، نقدر نصيفط لك des ressources اللي تقدر تعلم بها. Actually ياسين، لا سمحتي لي نجاوبها. Pour networking، c'est question ديال انك زعما خصها تخرج من ال comfort zone ديالها وتبدا تمشي ل des événements وتلاقى مع ناس كثر. C'est pas vraiment شي حاجة اللي زعما تقرا كتوبه، نقدر انا ن suggérer عليها دابا كتوبة اللي زوينين وسميتو، mais c'est vraiment question ديال انه الواحد خاصو يدير يديه في العجينة كي كنقول ديما، وتخرج تلاقى بالناس باش تقدر تكبر ال network ديالها. بس wait، واش بعدا واش هي كدوي ال network networking networking networking؟ عرفتي دابا انا شنو جا في بالي؟ انا راه جا في بالي ال networking like فهمتي ال réseautage، ماشي ال networking informatique. هو تقدر تكون مسؤول على ال networking. وما هي خدات la réponse ديالهم بجوج. Okay، donc مدام خديتي réponse les deux côtés، okay. Pour YouTube، donc كاين واحد la question ديال اسامه، bon كاين بزاف، قال لك j'ai bac plus 5 info، شنو ال programme اللي غيعاونني m'aider à accéder au marché de l'emploi؟ كيفاش؟ شنو ال programme اللي غيعاونو في باش انه يت insérer في le marché؟ انا اللي نقدر نقول ليه c'est que انه il faut يت spécialiser. Apparemment على حسب انه زعما واخد bac plus 5 info، مازال ما عندوش une spécialité. يشوف ال filière ولا شنو ال domaine زعما اللي بغى ي avancer فيه اكثر، soit développement web، data science، analytics، cyber security، ال game development، على حساب هو فايش زعما شنو objectif ديالو، يت spécialiser في une technologie ولا في واحد stack ديال les technologies. Donc بحال مثلا هما دابا انا في الشات كنقرا Java J2E ولا React ولا quel que soit، et هذا الشيء ويخدم على des projets، وديك الساعة راه يكمل نفس هذا الشيء اللي زعما اللي شاف معاك ياسين دابا نيت في la séance، غير هو تما في les prompts ديالو غيبدا ي définir ديال انا comme objectif ماشي غير بغيت نتعلم وصافي، ما بغيت نخدم des projets اللي غادي يعاونوني باش انني نت insérer وصافي، وديك الساعة يبدا يقلب على des stages. Okay، donc سي كريم قلنا انا diplômé en développement informatique، licence réseau، بعدت على ال domaine حيت خدمت خدمة أخرى، فاش رجعت لقيت راسي دخت، ما نعرف منين نبدا، بالأخص أنني تندفع les concours état، باش تنصحني؟ عندي 70% من la formation. Okay، donc هنا فين تندوي، يعني هو داك ال plan اللي قلت لكم بأنه خصك تبقى up to date مع داكشي اللي انت خدام فيه. يعني هنايا يعني بحال مثلا السي كريم هو مشى خدم مثلا ورجع لقى بحال domaine اخر، يعني كيفهم شي لعيبات كيفهموا ولكن بحال ما بقى عارف يعني. Donc هنا السي كريم من الاحسن يعني كما قلت لك تعلم، يعني soit المهم تلقى par exemple لقيتي مثلا شي formation individuelle اللي تمشي معاك يعني en détail، يعني تبدا mais فين انت حبستي وتعاود ترجع يعني داكشي اللي، ولا بغيتي تستعمل ديك les techniques اللي دوينا عليهم، انه تستعمل ال AI باش هو يعطيك، يعني قول ليه ها شنو عارف، ها شنو عارف، ها شنو اللي بقيت عاقل عليه. يعني عطيه ديك 70% ديال l'information، قول ليه ها شنو تعرف، يعني قول ليه ديك 70% ديال l'information وقول ليه دابا شنو خصني نتعلم، وعطيه حتى les postes. يعني مثلا شد شي affiche مثلا ديال دوك les concours اللي كتدفع لهم وعطيها ليه، قول ليه ها شنو تنعرف، شنو كنعرف، عطيني شنو نتعلم باش نولي compétent ونقدر ندوز بحال هاد les concours. وتما غيعطيك en détail داكشي بالتفصيل، غير هو عرف يعني شنو تسولو بالضبط. فاهم السي كريم؟ I hope نكون جاوبتك على السؤال ديالك. المهم ناخذ اخر la question حيت لقينا في la question ما ساليش. OK سي ادم، غير شحال l'âge minimum باش نبدا Python معكم؟ كما قلت لكم قبيله، يعني شكون غير ديك المهم 17 18 بحال هكاك هو ال minimum. فوق 18 عام، oui. واه. OK سي اسامه، انا third year CS وبدينا كنشدو les outils ديال full stack dev، كيفاش نلقى واحد ال summer internship دغيا؟ واش خدم على ال portfolio ديالك، خدم على des projets ودير واحد GitHub اللي يكون نيش عاطي العين وشي CV يكون مزيان، وان شاء الله تلقى ال summer internship. وشوف LinkedIn يعني تما فين تيكونوا les offres. Donc ديما يعني ضرب الله على LinkedIn، يعني ودير شي LinkedIn ديالك اللي يكون صحيح، يعني شي profil يكون كي représenter ك و يعني يكون تي showcaser ك الناس، يعني بحال مثلا شي واحد تلقى عنده شي حانوت كيزوقو من برا كدا باش بنادم يدخل، فهمتي؟ يعني ديك LinkedIn هو الحانوت ديالك، زوقو كدا ودير تما ال certification اللي خديتي et cetera و les projets اللي خدمتي عليهم باش توري. وكما قلت لكم حتى GitHub خدم عليه مزيان. OK سيدي، قلنا انا كنقرا Java، واش عادي نقرا حتى Python ولا نكمل في Java؟ المهم هو فاش تتعلم langage de programmation واحد تيجيك ساهل انك دوز من langage ل langage، ولكن شوف انت شنو بغيتي، حيت هو Python يعني واحد ال langage يعني اللي كيخدم بزاف ديال les domaines، يعني اللي زدتي عندك انت ك programmeur يعني déjà قاري شي Java غينفعك، غير هو يعني تقدر تعلمهم بجوج. OK donc اخر question. السلام عليكم خويا، عندي profil مزيان في programmation Python CoffeeScript، دابا خليها تعلم ولا نحيد ليها ال formation حيت les études ديالها نقصو فيها؟ OK donc هنا في هاد le cas حاول تلقى السياسيين شي حل، فهمتي، بين وبين، حيت الا كان تيعجبها هي داك الشيء بالعكس راه مزيان، وهذا يعني واحد يعني لقيتي ال passion ديالها وهي صغيره، يعني ماشي تكبر، يعني غير حاول فهمتي تقاد لها شي programme اللي équilibrer زعما équilibrer les côtés بجوج، يعني تكون في قرايتها مزيان و يعني تكمل داكشي ديالها. يعني بحال مثلا داك ال programmation ديرها يعني غير في داك ال part time ديالها اللي فاش مثلا تسالي داك les études ديالها وكذا، غير هو ما ت forcer ش عليها، يعني داكشي كيكون يعني étape par étape، يعني ما ت forcer ش ما تجيش يعني لا غتقطع ما غاتعاودش مثلا دير programmation شي، حيت هذيك ما كبنت يعني صغيره ما غايش يعني ما تقدر مثلا ما يعجبهاش الحال et cetera. هو كما قلت لك يعني غير هذه حاجه مزيانه، غير هو خليها فهمتي حاول ت équilibrer ليها الوقت ديالها، يعني limiter لها مثلا، يعني قول لها مثلا غيكون عندك واحد الوقت مثلا من A حتى Z، يعني من مثلا من هذا الوقت لهذا الوقت يكون عندك مثلا programmer دير اللي بغيتي، غير هو في هذا الوقت مثلا خص يكون عندك قرايتك هي الاول. Donc هنا يعني تحاول معاه يعني وتدخل لها الفكره بشويه بشويه، ما ت forcer ش وصافي. Donc هذه هي النصيحه اللي نقدر نعطيك. Donc voilà guys، هادشي اللي كاين. I hope يعني تكونوا استفدتوا يعني من هاد ال séance. I hope انه يعني تكون المهم خديتوا شي information اللي تنفعكم واللي تزيد بكم يعني القدام. ومهم سمحوا لنا طولنا عليكم.